نقل خوان دا جلس إني سكر الدو يدسن إنيس يخسر الحال. الزلف اللوان أنسو في سوان أي مسيغنا كون مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية رومزروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القفايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقومزروي أيا قارد نحكو كاكينا دابري مولود مع مريا الساقيني غادا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثنى رحمة ربي. وقبل أن نفدو غاية ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشاناكيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تريز امبورطون لي كومونتير ايا ثمثن أذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخص ناضا شي فغا مثيد نحكو مثلها الحاجة ديني مثلها إوا كنا تقرب لاشاناكي إن شاء الله مثلا ما تبارطاجي ماك لي ريزو سوسيو ذا المزيارة تخدمن باش تيسينا تصل تصور وتصل غاشية باش دارنو لي فيو لي زابوني إن شاء الله ونشكرك كرا كويني ديابونين الله شاناكيني أسنيني أعطيكم الصحة أو نيفارك ربي خمن ثاد لي كومونتير نوان دا شي فغا مثيد نحكونا مثل هالحاجة نا تخص تورا انكرت أنا فدور تماشاهوتنا الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد الحسين ولاش وين يثني السنارة ذلايف هذيكش من التاريخ يلي وندا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ من طريقة الرحمانية بيان سور طفار الصوفيزم يقوسن كشم كيلي دي طايا كيني أكويث هي كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من صايع شطح في اللوان الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد ذات الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويط رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن يما قارن الشيخ حداد إلا ذي تدرت وفلان نصدوق أث عباس ثوري ثمانية مدني غا كث عباس باش تفهم مالا ودني غا ثايد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غور غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن يحكي محمد هو القاضي ثقرنات زيادة الجهة نقود قوسي في ذاك الساري تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناث عباس ثايد لكو ذيك ستار مات ذاك السار كو تمسيلة البرج الطفار روايوم ناث عباس يحكم المقراني غاثي رحمة ربي الدايرة تقسيطا كيني دغايا إلا المقراني قلا فيها الزرا من الكيران قدراني مارني قال قميت المقراني بيان سور هذا الشيخ حداد يقواس قل هنا ادو غالا سليد ديطايا نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلا نزيكس تورد نهالا تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا ثاني نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية مثلا زيك دوكل ذا شو اسقديك شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكيني ميال الجهة تخدميت إيمانيس ساكن السن إيمانيس توغال فرقي وندنيا فرقيت بيان سور روميا الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون ذي ثمورتو فلا قرناش الشيخ أوف القاسم يون ذي جاوان قرناش الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد اسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصرى ولاد نتا من الشيخ حداد
ولا نتا يسعى الخوان يبدا يتصراي. ذا شو ابارين الخوان سيدي حمدو مجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارا الميثاقيس خاطر قوارا لذن صغور الشيخ حداد خاطر الميثاق ويتلحقي في كثمورة القبايلي مارنيا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يقدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور. ما الشيخ محمد يسلا ابري قرناس هكاكين يهضر فلاس نشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكرتا تشدو ما نروح تنزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون ومكان قرناس ثاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محضر غورس سوا نوثني سوا الطلفة. ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا ابرسمي تزران الطلفاني بيان سور السينارا روحنا تيتسوفغان. ذا شو نتا يفدد غار تقورت يراي ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا تيتسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة ابرين تروح الشيخ حداد النايس اثاي لا يونو مهفول اكثنوالت يوهي هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد ذا تنوالت يوفى بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ذيك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ افذن هضرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراذ ينايسيه تاك غلوراذ يا الشيخ حداد ويك يقدمن يا الرئيس الشيخ محمد يقدم يا ربي يا الرئيس دينايس محمد كراي دينار إزابرين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن تخرثاس وكي ذا مهبول ويكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكار الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإنا مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس ياش شضف يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي شضفارة ديارن فقارني يزي الشيخ محمد دارو خونيني ينايس روح هو غادا نسيدكير يوغال الشيخ محمد يتروح هو راه الشيخ حداد يرزو فلاس يقواس يناي الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم اثن موحات الحسين دير زواره غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الواعظين الزيار إوا تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في نساكويت إوا كنا نجمع نرس الدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي غاسكي غاكس حرص ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حربنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد اسكي يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسكي يحضر ارواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا ستة الخوان ذا شو السنين تسليت ثمقرات قوال قردة الزيكس بيان سور اسكي قضن سيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارة ينتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين ينتقو خونيني ناس انا عام الشيخ السيف مقوار الرئيس الشيخ نيزريغ مقوار وتواز قرارة ناس خونيني منزقر قواسي فما قينا ذا غيتش ينتق الشيخ محمد الحسين ناس مكيه ينتقى بريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر ظن زقر ولا ذنو كونيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغ غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقويث واسيف ينتقى برا الشيخ محمد الحسين الناس اتفق شرطاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يجرى برا الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس أبرين الخواني طفن كشوضاديس قمشنا ننسن إيكشم الشيخ كوماسين زقرن
اسقى إنيك إقوض نار تنصفا قواسيف إنيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغالا بريك من الناس قال المي قوضنا روغماض اسقي زقرنا كني نسكاونا كيما نسن أبرا نتقندر الشيخ نساس ميس تصوغوضا كنداشي قدرانا عنيا يرياسن دينياسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الغبار بلي ديوني قروحنا هذي زقار يتسمع نتاي داخل قواسيف نيا داخل قوامان ضغا يندها الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ أبرا يكسيثيد أسقي لحقنا برا غريون مكان داو صدوق الظلن كملن أسقي قلنا برا غاردينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكنين يروح يقيم يخمم صفات دفير الشيخ أحداث باش الظلن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس أرنا نار الصف الظلم دفير الشيخ أحداث يقول الخبار الشيخ أحداث ناس بلي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان د الخوانيس إن ياسن انت سد يقرب أسقي قضنا بيان سور سلاما إن يصدبر الشيخ أحداث إن يسثنا أدي الشيخ في القاسم من بوسعادة إن يسحذ ريماني ذا شو الشيخ أحداث يغال رواني قلنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا إن يس محمد الحسين أثن تفضي وبريد من طريقة تاكد لوراض صفارس نتمللت يوع الحال كار الشيخ عاشور نتدرت نفوس الشور يكاثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من طريقة نتا يتساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورثيس صغور الغاشي دي ثمورثيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه فوس الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد الناس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقار إيه أحقات الزان ذي محزان ذكريت عزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد الناس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إمي تحمل ذات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر وسيف أدفلاغي تيزيا وإلا نسيثيا إكسيا أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميثي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد ينايسني الخوان ينايسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نثيور زناك ينايس داين طفال سور نانسيه أبران الشيخ محمد ينايك يزوي ماني سيض قريتناك اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابران ثاي موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاثية إذ قريت الشيخ حداد ينايس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الخوانيك إكساس قيريو الريغ تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينطق غور الشيخ حداد ينايس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد ينايس هذي جعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوات نسنف غطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بيان سور قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكربرين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تم قرات ينطق الشيخ ايونا قال اخوان الشيخ حداد النايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس إني سكر الدويد السن إنيس يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الأخوان كوكران
تميز المزقر لا ما الشيخ يدمد سبع القاشن ديال القاعة ويش 8 يجري السيميس يخدم هكا يحبس واسيف يرس اما كني مو يحمي لا غاين تقشيق يني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزقر ابرا نزقرن ورفزيين اما قضنا الجهه النظن يكر الشيخ يسوس القاشني قلان قميس اسقيا قرا القاشني قميس يوغال واسيفه كني قلا ماذا خونيني الشيخ حداد إني يسقلا كوني تزقر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا اسميك شموخونيني الشيخ حداد أردخل قواسيف إكري قوث واسيف أثيا وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده واسيف سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني 3 ذيكال أثيا وين أثي ديار ألا ميتيس 3 ذاين يزقر اسميك زقر أبرين خونينيا إن تقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغي ذي إن تقدر الشيخ محمد ينيسا لا نيسو تاري غير ويثيو روحوا غالر الشيخ كذي لهنا يغال برا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقر سيفور نفسي ماشي الجهة اللي حكومة الزرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي السياسيين تسيسن الزرام وغن تامور السياغي الإيروميين في الطرق ذا شو القبائل جاناس لا عادة نسن أكنا تسلحونا أكني سنيهوا غاد حكمنا أكني سنيهوا قلا عادة نسن ذا شو نوثنيا لا دان الراي ذنوثنيا غير تخدمن تسيس كاني تسيسن زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سوي قاذ نسن تسمى تختارن وقاذ ثني ول منو ثنيا حرصنا بران سوي قاذني قل حكم نسن أرمي دوفان الغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن بران سكواس 1870 أمن كاذن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان إسكال الجيران تساد الألمان شويت كان يذكر الجيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيان سور البرنس وين يحكي من روايوم نث عباس ناو نبرن غاد نوغالر ديالنا قلت نحكو سلي ديطاي وين ما قارن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قم جانا غيمار يخمم يوفا باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقي تا شي واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونطار الالمان تساقي تا شي واحد ثار بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابري غاسكي يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث ولا شاكو السياسة يمارني تعديني تسمى في جزائرين مرة في نسمى مرة قال الجزائري مارني الصافوار في راك وخدم تزين قال وقتني ذاني تضرا ويذيني مارني الجزائر فكاناس إيروميين للدروة أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج دي 3 يقدرن تاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا برين الشيخ المقراني الشيخ حداد يناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرصص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثنا النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاك تعاونض اسكر كشد الاخواني او تجمع الغاشي الجهاد وانظر بربي هذا غيعاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا تمزيك ما الزيار كان مازال تزال دغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر في العمر يفلق 80 سنة تزوارا يطلع البوليتيك نتا تخضاف نتا الشيخ الشيخ إلا قد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد دوين النظر وسيناري البوليتيك لايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ من طريقة ذي قيم كان الطعام ذا شو
مي سابارين الشيخ العزيز نيو انت دنفذري ديجا تيكتا زوارا يحرص فافا سينيسا فافا إلا قال كشم كطرا ذاكين كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد رضفت سينا برا يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871 أفغانا برا الخوان السعلامين داخل الصدوق يرنا غرنا نقل سواق نشذن الغاشين غال الجهاد إيه الشيخ محمد غا ساكني مخالف ذي الشيخ حداد أفلومور الطريقة ذا شو الدين ثني في سدوك ليثن ذا شو ذي القفايليث أخسيميك نداخل ما تحضر دا ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثني يرنا الجهاد يوصد في لاس ربي ذا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكريش كما كنو زميرنا لنا السفانا روميا سد العسية غير كني قارو قيمة برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي يمانيس الشقا الطير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا فايفا أو ثول يغال صقاذ محسوب أماكن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا كيما مثورة أكا كيما نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازنا يتمثل تاكا سيدنا نو ميال الوقت ساير قازنيس واقي بيان سور تسمى أماكن فوق يرقازن واقي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش كبلو زميرنا نغسوف غانا روميا أثا لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي سواحتني أما بيان سور كون دنا تخمم من سيما اسميس الشيخ محمد الحسين واقيني أماكن يرقازن موثن غنفان وقاذي دي قيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرا بران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذاين راه يقرع زعما راه تقرعات ابرا ذا شارع يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيران وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كيكم ما سبر الطرد الشيخ حداد الشيخ المقراني موت ناس 100,000 الغاشين ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي موتنا ك100,000 كينيا احريش مقران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كيكلا اوروميا سورتو عندي كونسونطرين ملاح العسكر فرنسا اما الاربعه نثيرثن الدراع الميزان ادغال القبايل سكيكر النفاق سكيكر طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ كويد الاولياء ثنعاونن روحنا لشيخ صحنون ان الناس الى قاقثاون مثل المشايخ اني سايث مثلا ماشي نكيني نحكم من كوانشتاكيني في سورة الاولياء الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن لان كيرا ما تشاطاس يقدم بيان سور دي سواح ثنين ظروميا ويجي غارنا نغورسنا ري رومين تواحفسن كثمدينا ناقيك مرة أبارا ويجا ذاكيك تواحفسنا كان ذي رومينا كيني لاكو ذا الحركة كيني أنا وندروسي السن تواحفسن إيمارن ذي ناقل 4 أكويث تساوي ناسنا برين إمولا نسن تساوي ناسن لقوثر داخل الحبوس ما راوضنا رثينا إمولا نسن أسيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيكسور قليكزوم غادي الأربعة يتوحفس الحاج إسماعيل الدورة سي ثورير 8 قلات نتسا أكو ذي الحاج السعيد بوذرارن دوك النواث مثلا كماش الحاج إسماعيل كماش الحاج السعيد دوك لنا كنيا أكوينا سناوين قوست فمتنيد المجاهدين القبائلي يقلان كثالا ومالو جيذيس نشرطي شريضا نغانتن غاسكني غموثن مازال غاشي غاتاسن اذكاث نزيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويكا ذي قلنا كويث قل غاشي وين دي قلنا ذي سورك زيكسا فارس فاصون غنمي قزوز من اكويث دي سواح ثانية الشيخ محمد يتاغيث الحال قاث حمد ضا شوية كان ذي قل ديون كشريضا يقود الخبراكي ضغاينا ياسي الشيخ ينيس الشيخ ما زرد شي هدرنا مدن ويري الشيخ ينيس وزري غير شي هدرنا مدن قرناس
كرا كورا يمثن دي نفاق الدنوب أفعلون الشيخ محمد الرئيس الشيخ إنايس أيغار إنايس أنا أما الشيخ أقرناس لو فاني سيهوي الشيخ أثن السوف غاروميا إنايس الشيخ إنايس صاركا إنايس أنا أما الشيخ كيس قارن ينتقد الشيخ إنايس أوه ضغا ربي وتفغارا الساقي غير دفغا إنايس هذا سفردان سردون ينتقيون خوني نث يحيى إنايس أنا أما الشيخ الدو وتروحو دارا وحدي أضغا يدو خونينيا أسمي قضنا رغم كان زرانتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا بارين هدرنا وقاريوا أثايا الشيخ أبرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار المذا مكان أندرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا مي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكر الشيخ يولي في يوثي غيلتا كنيا أكرن الغاشس قزرانا كن أزلنت الزيناس لا تراجون دا شرادينا مي قوالا الشيخ نجمعان داكويث ينتقي نايسن نكوسي غد ذا محاديا ماشي ذا مضاديا عهد غربيا اسنا ذريون ديا افريد ينجري وروميا اذي عديا ماذا الغاشيا ثلو غاس النية ماشي نوانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عهدنيا هذا المحلة وروميا إديولن سيتي زيوزو إوا كانت سوكسن ويقاذ يتواحفسن ديال 4 غير رومينيا ذا الحركان ديال يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلاناكم الدن سوف غنديمار نلوردر روميين لامار نانا سداو ماك القبايل نانا سداو ماك وين الزلام كسوم روحنا الغاشية لا دغاثيراثن ذنوثني قارفن الأربعة أكوين دا كوين زلان كويروميين جنحاشا طفوات الدواران يوراونسن أتشان أبري العسكري روميين أكسو منيا أبري الميروان نسني القفايل كان زند اللور ديال القفايل ناس تتفاصون غتنطلما كوين دي قيمن أبري غاسكيك فرطرا كوي داين الشيخ حداد الله يرحم ربي كوينت روميين رقسمتينا ساعدنتينا قلت لي بينا الميليتير ذينا يصح كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا يسينا يا روميين جوجني حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا شكون ويان أتحكم 5 سنين أنا كي ربي نحكمي 5 أيام اسميش ندينا كان اسكي قلنا 5 أيام يموت الله يرحم ربي ينطل ذينا ذي قسمطينا قارناك ذي غنا وقبل ذي مثل الشيخ حداد الله يرحم ربي إنايس يون إنايس وين الشيخ حداد كشا الشيخ أين راه يضرونك وراه يكثر ربي أمكان مي الزريضان تسوى غلف أكنيا سكر بالغاشي غير طراض يرى الشيخ حداد إنايس سكر غامي نفق يوكني غاسكي لهنا يسكر الطراض يوكني الحاجة ثم زواريث يسكي لهنا مالا قابل غربي ذنفيا يسرسو غارا يوالنيو ما تسناث يوكنا ذي غفرا كيرانا غذي روميين ناس ذي غلو فانو يزيلنا راني ذا من كيرانا اد يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراون سند وراونا غاد عايشين الواحد ورت مخلفن ذ قويرة ولا الشقارة مخلفن ثوران كينيا الزيغة ونتجري ليليا ما ذكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارة ما الشيخ محمد الحسين أكوينتي روميين ذا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول أرثا قراني نظلق ناست ما الشيخ حدا تزرم يموت الله يرحم ربي ما ذراون سند
الشيخ المقراني يموت، ما غذراو الشيخ حداد دوارا أقوينتنا لا كاليدونيا الجهني الأستراليا نفنتنا ردينا يقيم وخام الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شي مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قوردي جوارا الراش نقول دار ثقالة التثويلتنا نسالم تاع جفاون مثلا أقفل نختم وستو ثارا وين يبغانا تيدير لاشينا كينيا أذ يابوني غورس 5 بوسي لاشينا كينيا تسوغالا من 3 مليشان تسوغالا من 3 مليشان كي تعرف تصرومي ثاكويث مثلا ما غلي لايك ذلي كومونتير نتراجوثن هذا غديني مزيكسن ما إلا كري كنخوص هذا شي فاهم ثيد نحكو نعم مثل الحاجة ثنكوراجي ميس مثلا متبارطاجي كيلي روزو سوسيو ذا المزيان بيان سور خمم كنا تصوضر وطاس كوي كادرين زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكرك كوي كادي ديابوني الله شانا كوي كادي كاعون الله شانا كا ان شاء الله دانو وياض نقول دار ثقالات تثويلتنا نجاون لهنا التسلويث ارثوفات.
الزلف اللوان أنسو في سوان أي مزيغنا كون دا مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القفايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكو كاكينا دابري مولود مع مريا الساقيني هذا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثناء رحمة ربي. وقبل أن نفدو غاية ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشانا كيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تري امبورطون لي كومونتير ايت مثلا أذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخص ناضي شي فغا مثل نحكو مثلها الحاجة ديني مثلها إوا كنا تقرب لاشاناكي إن شاء الله مثلا ما تبارطاجي ماك لي ريزو سوسيو ذا المزيارة تخدم باش تيسينا تصل تصور وتصل غاشية باش دارنو لي فيو دي زابوني إن شاء الله ونشكرك كرا كويني دي ابونين الله شاناكيني السنين أعطيكم الصحة أو نيفارك ربي خمن ثاد لي كومونتير نوان داشي فغا مثل نحكونا مثل هاي الحاجة نا تخص ثورا انكرت أنا فذور تماشاهوتنا الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد الحسين ولاش وين يثني السنارة ذلايف هذيك من التاريخ يلي وندا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ من طريقة الرحمانية بيان سور طفار الصوفيزم يقوسن كشم كيلي دي طايا كيني أكويث هي كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزايا شطح في اللوان الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد ذات الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويط رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن هما قارن الشيخ حداد إلا ذي الدرس وفلان نصدوق أث عباس ثوري ثمانية مدني غا كث عباس باش تفهم مالا ودني غا سعيد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غور غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن يحكي محمد هو القاضي ثقرنات زيادة الجهة نقود قوسي في ذاك الساري تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناث عباس ثايد لكو ذيك ستار مات ذاك السار كوث مسيلة البرج الطفار روايوم ناث عباس يحكم المقراني غاثي رحمة ربي الدايرة تقسيطا كيني دغايا إلا المقراني قلا فيها الزرا من الكيران قدراني مارني قال قميص المقراني بيان سور هذا الشيخ أحداد يقواس قل هنا دوغالا سليد ديطايا نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلا نزيكس تورد نهالا تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا ثاني نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية مثلا زيك دوكل ذا شو اسقديك شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكيني ميال الجهة تخدميت إيمانيس ساكن السن إيمانيس توغال فرق وندنيا فرقيت بيان سور روميا الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون دي ثمورتو فلا قرنا الشيخ أوف القاسم يون ذيك جاوان قرنا الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد اسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصرى ولاد نتا من الشيخ حداد ولا نتا يسعى الاخوان يفذا يتصراي ذا شو ابارين الاخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارا الميثاقيس خاطر قوارا لازن صغور الشيخ حداد
خاطر الميثاق ويتلحق هو تمورت القبايلي مارنا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يقدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور. باش الشيخ محمد يسلا ابري قرنا سكاكين يهضر فلاس اشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكرت تدو ما نروح نزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون مكان قرنا ثاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محضر غورس سوا نوثني سوا الطلفة ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا ابرا سميتي تزران طلفاني بيان سور السينارا روحنا في تسوفغان ذا شو نتايف دغار ثقورت يراي ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا في تسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة ابرين تروح الشيخ حداد النايس اثاي لا يونو مهفول اكثنوالت يوهي هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد درت نوالت يوفا بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ديك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ افذن هضرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراض ينايسيه تاك غلوراض يا الشيخ حداد ويكي يقدمن يا الرايج الشيخ محمد يقدم يا ربي يا الرايج دينا يسا محمد كراي دينار إزابرين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن تخرثاس وكي ذا مهبول وكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكار الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإن مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس يا الشضب يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي الشضفارة ديالرن فقارني يزي الشيخ محمد دارو خونيني ينايس روح هو غادا نسيد كيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو راه الشيخ حداد ذي يرزو فلاس يقواس يناي الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم اثن موحات الحسين دير زواره غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الواعظين الزيار إوا كنا تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في نساكويت إوا كنا نجمع نرس الدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي نسقي نكس حرس ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حربنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد سقيت يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسقد يحضر ارواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا السا الخوان ذا شو السنين تسليت ثم قرات قوال قرد الزيكس بيان سور اسقي قضن سيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارا ينتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين ينتقو خونيني ناس انا عام الشيخ السيف مقوار الريز الشيخ نيزريغ مقوار وتواز قرارا ناس خونيني منزقر قواسي فما كي غادا غيتش ينتق الشيخ محمد الحسين ناس مكيه ينتقى بريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر ضنزقر ولا ذنكنيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغ غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقوي واسيف ينتقى برا الشيخ محمد الحسين الناس اطفق شرطاضيو الناس دا شو قمشتال نوان طونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يجرى برا الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس ابري الخواني طفنك شوضاديس قمشنا نسن اكشم الشيخ كوماسين زقرن اسقا هناك يقض نار تناصفا قواسيف هناك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغال ابري كمل الناس زقرن مي يقض نار غماض
اسكيز قرنا كني سكاونا كيما نسن ابرا نتقندر الشيخ ناس ميس تصوضا كنداشي قدرانا عنيا يرياسن دينيسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الخبار بلي ديوني قروحنا هذي زكار يتسمع انتي داخل كواسيف نيا داخل كوامان ضغا يندها الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ ابري كسيثيد اسقي لحقنا بري غريون مكان داو صدوق الظلن كملن اسقي قلنا بري غارثينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكنين يروح يقيم يخمم صفات فير الشيخ احداث باش الظلن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس ارنا نار الصف الظلم فير الشيخ حداد يقول الخبار الشيخ حداد ان الناس باللي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان ديال الخوانيس إن ياسن انت سد يقرب اسكي قضنا بيان سور سلاما إن يصدبر الشيخ حداد إن يسثنا ديال الشيخ في القاسم من بوسعادة إن يسحذ ريمانيه ذا شو الشيخ حداد يغال رواني قلنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا إنايس محمد الحسين أثن تفغضي وبريد من طريقة تاكد لوراض صفارس نتملالت يوعى الحال كار الشيخ عاشور نتدر تنفوش الشور يكاثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من طريقة نتساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورتيس صغور الغاشي دي ثمورتيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه بوش الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد النايس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقار إيه أحقات الزان ذي محزان ذكريت عزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد النايس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إمي تحمر ذات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر وسيف أدفلاغي تيزيا وإلا نسيثيا إكسيا أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميثي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد إنيسني الخوان إنيسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نثيور زناك الناس داين طفال سور نانسيه أبران الشيخ محمد إنيك يزوي ماني سيد قريتناك اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابران ثاي موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاثية إذ قريت الشيخ حداد النايس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الخوانيك إكساس قيريو الريغ تريريك عهد غربي ورنسيغ ذك وكاليك ينطق غور الشيخ حداد ينايس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد ينايس هذي جعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوات نسن فغطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بيان سور قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكرا برين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تم قرات ينطق الشيخ ايون قال اخوان الشيخ حداد النايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس إني سكر الدويد السن إنيس يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الأخوان كوكران تميز المزقر نالا ماذا الشيخ يدماد سبعي القاشن ديال القاعة ويش ثمانية يجري السيميس يخدم هكا يحبس واسيف يرس أما كنيمو يحمل لا
هذا غينطق الشيخ إني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزكر أبرا كير نزكرن ورفزيكين إما قضنا الجهة النظام إيكر الشيخ يسوس القاشني قلان قميس أسقيا قرا القاشني قميس يوغال واسفة كني قلا ماذا خونيني الشيخ حداد إني يسقلا كوني تزكر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا اسميك شموخونيني الشيخ حداد أرداخل قواسيف إيكر يقوث واسيف أثيا وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده واسفة سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني ثلاثة ذيكال أثيا وين أثي ديار أثيا وين أثي ديار على ميتيس ثلاثة ذاين يزقر اسميك زقر أبرين خونينيا إن تقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغيذي إن تقد الشيخ محمد ينيسالا نيسو تاري غير ويثيو روحوا غالر الشيخ كذي لهنا يغال برا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقراسي فور نفسي ماشي الجهة اللي حكومة الزرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي سياسيين تسيسن الزرام وغن تامور السياغي الإيروميين في الطرق ذا شو القبائل جاناس لا عادة تنسن أكنا تسلحونا أكني سنيهوا غاد حكمنا أكني سنيهوا قلا عادة تنسن ذا شنو ثنيا لا دان الراي ذنو ثنيا غير تخدم تسيس كاني تسيس زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سوي قاذ نسن تسمى تختارن وقاذ ثني ول منو ثنيا حرصنا بران سوي قاذ ثنيا الحكم نسن أرميدو فان الغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن بران سكواس 1870 أمن كاذن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان يسكر الجيران تساد الألمان شوية كان يذكر الجيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيان سور البرنس وين يحكي من روايوم نث عباس ناو نبرن غاد نوغالر ديالي نقيت نحكو سلي ديتاي وين ما قارن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قم جانا غيمار يخمم يوفى باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقي تا شي واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونتر الالمان تساقي تا شي واحد ثار بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابرينغاس يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث ولا شاكو السياسة يمارني تعديني تسمى في جزائرين مرة في نسن من مرة قال الجزائري مارني الصافوار في راك وخدمت زين قال وقتني ذاني تضرا ويذيني مارني الجزائر فكاناس إيروميين للدروان أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج في ثلاثة قدران تاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا رابرين الشيخ المقراني الشيخ حداد يناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرصص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثنا النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاخ عاونض اسكر شد الاخواني او الجماعة الغاشين الجهاد وانظر بربي هذا غي عاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا ذا مزيك ما الزيار كان مازال تزال دغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر في العمر يفلق 80 سنة تزوارة يطلع البوليتيك نتا تخضاط نتا الشيخ الشيخ إلا قد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد دوين النظر وسيناري البوليتيك نايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ من طريقة ذي قيم كان الطعام ذا شو ميسا برين الشيخ العزيز نيو انت دنو في ذري ديجا تكبتا زوارا يحرص فافا سينيسا فافا إلا قال كشم كطرا ذاكين كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد يرضفد
سينا أبران يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871. أفغان أبري الخوان السعلامين داخل الصدوق يرنا غرنا نجلس واق نشذن الغاشين غال الجهاد. إيه الشيخ محمد غاسكني مخالف ذي الشيخ حداد في الأمور الطريقة ذا شو الدين ثني في سدوك ليثن ذا شو ذي قفايليث أقسيمك نداخل ما تحضر ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثنيا يرنا الجهاد يوصد في لاس ربي. ذا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكريش كما كانوا زميرنا لنا السفانة روميا سدر عسية غير كنا قارو قيمة برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي يمانيس الشقا الطير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا فيفا أو ثول يغال صقاذ محسوبة ما كن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا كيما مثورة أكا كيما نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازنا يثمثل تاكا سيدنا نو ميال الوقت ساير قازنيس واقي بيان سور تسمى أماكن فوق يرقازن واقي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش كبلو زميرنا نغسوف غانا روميا أثا لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي سواحتني أما بيان سور كون دنا تخمم من سيما اسميس الشيخ محمد الحسين واقيني أماكن يرقازن موثن غنفان وقاذي دي قيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرا بران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذاين راه يقرع زعما الله تقرعات ابرا ذا شارع يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيران وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كيكم ما سبرا طرد الشيخ حداد الشيخ المقراني موت ناس 100,000 الغاشين ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي قموت ما كا 100,000 كينيا أحرشهم قران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كيقلا أوروميا سورتو عندي كونسونطرين ملاح العسكر الفرنسا أما الأربعة ثيراثن الدراع الميزان أدغال القبايل اسكي كر النفاق اسكي كر طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ أكويد الأولياء ثنعاونن رحنا لشيخ صحنون ان الناس الى قاقثاون مس المشايخ اني سايث مثلا ماشي نكيني يحكم نكون شتاقيني في سورة الاولية الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن لاني كيرا ما تشاطاس قدام بيان سور دي سواح ثنين ذو روميا ويجي غارنا نغورسنا رومين تواحف سن كتمدينة ناقيك مرة أبرا ويجي ذاكي تواحف سنا كان ذي رومينا كيني غلاكو ذا الحركة كيني غانا وندروسي سن تواحف سنا إيمارن ذي ناقل 4 غاكويث تساوينا سنا برين إمولا نسن تساوينا سن لقوثر داخل الحبوس مرة وضنا رثينا إمولا نسن أسيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيكسور قليكزوم غادي الأربعة يتوحفس الحاج إسماعيل الدورة سي ثورير 8 قلات نتسا أكد الحاج السعيد يفو ذرارن دوك النواث مثلا ماس الحاج إسماعيل ماس الحاج السعيد دوك لنا كنيا أكوينا سناوين قوست فمتنيد المجاهدين القبائلي يقلان كثالا ومالو جيذيس نشرطي شريضا نغانتن غاسكني غموثن مازال غاشي غاتاسنا اذكاث نزيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويكا ذي قلنا كويث قل غاشي وان دي قلنا ذي سورك زيكسا فارس فاصون غالمي قزوز من اكويث ذي سواح ثانية الشيخ محمد يتاغيث الحال قاث حمد ضا شوية كان ذي قل ديون كشريضا يقود الخبراء غاينا ياسي الشيخ إنيس الشيخ ما زرد شي هدرنا مدن ويري الشيخ إنيس وزري غير شي هدرنا مدن قرناس كرا كورايم ثندين فاق الدنوب أفارون الشيخ محمد يري الشيخ إنيس يغار إنيس أنا أما الشيخ أقرناس لو فاني سيهوي الشيخ أثن السفغا روميا
هنا الشيخ هنا يسي صاركا هنا يسنا ما الشيخ كيس قارن انت قد الشيخ هنا ياس او هضغ ربي وتفغارا الساقي غير دفغا هنا يسا ذا سبردانا سردون انت قيون خوني نث يحيى هنا ياس انا ما الشيخ الدو وتروحو دارا وحدي اذغا يدو خونينيا اسمي قضنا رغم كان زرنتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا بارين هدرنا وقاري وان اثايا الشيخ ابرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار الميذا كان انديرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا مي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكر الشيخ يولي في يوثي غير تاكنيا كان الغاشس قزرانا كن أزلنت الزيناس لا تراجون دا شرادينا مي قوالا الشيخ نجمعان داكويث ينتقي ناياسن نكوسي غد ذا محاديا ماشي ذا مضاديا عهد غربيا اسنا ذريون ديا افريد ينجري وروميا اذي عديا ماذا الغاشيا ثلو غاس النية ماشي نوانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عهدنيا هذا المحلة وروميا اديولن سيتي زيوزو إوا كانت سوكسن ويقاذ يتواحفسن ديال 4 غير رومينيا ذا الحركان ديال يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلاناكم مدن سوف غنديمار نلوردر روميين لامار نانسا داوماك القبايل نانسا داوماك وين الزلام كسوم روحنا الغاشية لا دغاث يراثن دنوثني قارفن الأربعة أكوين دا كوين الزلان وروميين جنحاشا طفوات الدواران يوراونسن أتشان أبري العسكري روميين أكسو منيا أبري الميروان نسني القبايل كان زند اللور ديال القبايل ناس تتفاصون غتنطلما كوين يدي قيمن أبري ناس كيك فرا ذا كويت داين الشيخ حداد الله يرحم ربي كوينت روميين رقسمتينا ساعدنتينا قلت لي بينا الميليتير ذينا يصح كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا يسينا يا روميين جوجنيك حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا يسكون ويان أتحكم 5 سنين أنا كي ربي نحكم 5 أيام اسمي زندينا كان اسكي قلنا 5 أيام يموت الله يرحم ربي ينطل فينا ذي قسمطينا قارناك ذي غنا وقفل ذي مثل الشيخ حداد الله يرحم ربي إناياس يون إناياس وين الشيخ حداد كتشا الشيخ أين راه يضرونك وورا يكثر ربي أمكان مي الزريضان تسوى غلف أكنيا سكر ذا الغاشي غير طراض يرى الشيخ حداد إناياس سكر غامي نفق يوكني غاسكي لهنا يسكر الطراض يوكني الحاجة ثم زواريت يسكي لهنا مالا قابل غربي ذنفيا يسرسو غارا يوالنيو ماشي السنات يوكنا ذي غفرا كيرانا ذي روميين ناس ذي غلو فانو يزيلنا راني ذا من كيرانا اد يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراون سند وراونا غاد عايشين الوحيد ورت مخلفن ذ قويرة ولا الشقارة مخلفن ثوران كينيا الزيغة ونتجري ليليا ما ذكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارة ما الشيخ محمد الحسين أكوينتا روميين ذا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول أرثا قراني القناست ما الشيخ حدا تزرم يموت الله يرحم ربي ما ذراون سند الشيخ المقراني يموت ما ذراون الشيخ حدا دوارا و أكوينتنا لا كاليدونيا الجهني الأستراليا نفنتنا ردينا
يقيم وخام الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شيء مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قوردي جوارا الراش نقول دار ثقالة التثويل تلنا نسالم تاع جفاون مثلا أقبل نختم وستو ثارا وين يبغانا تيدير لاشينا كينيا أذ بوني غورس 5 كود بوسي لاشينا كينيا تسوغالا من 3 مليشان تسوغالا من 3 مليشان كي تعرف 900 ثاكويث مثلا مغلي لايك ذلي كومونتير نصراجوثن هذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخوص هذا شي فغا مثل دنحكو نا مثل هالحاجة ثنكوراجي ميس مثلا متبارطاجي كيلي روزو سوسيو ذا المزية بيان سور خمم كنا تصوضر وطاس كوي كذارين زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكرك كوي كذي ديابوني الله شاناكي كوي كذي كاعون الله شاناكي ان شاء الله دانو وياض نقول دار ثقالات تثويبتنا نجاون لهنا التلويث ارثوفات.
الزول في اللوان أنسو في يسوان أي مزيغنا كون دا مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القبايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكو كاكينا دابري مولود مع أمريا الساقيني غادا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثنى رحمة ربي. وقبل أن نفدو غاية ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يبغان أذ يعاون لاشانا كيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك لي كومونتير سي تري امبورطون لي كومونتير ايت مثلا اذا غديني مزيكسن ما الا كريكي نخص ناضي شي بغا مثل نحكو مثل هالحاجه ديني مثلها ايوا كنا تقرب لاشاناكي ان شاء الله مثلا ما تبارطاجي مع لي ريزو سوسيو ذا المزياره تخدم باش تيسينا تصل تصور وتصل غاشيه باش دارنو لي فيو دي زابوني ان شاء الله ونشكرك كرا كويني ديابونين الله شاناكيني اسنيني اعطيكم الصحة او نيفارك ربي خمن ثاد لي كومونتير نوان دا شي فغا مثل نحكونا مثل هاي الحاجة نا تخص تورا انكرت انا فدوت تماشاهوتنا الشيخ حداد ذايث مثلا الشيخ محمد الحسين ولاش وين ثني السنارة ذلايف هذيك من التاريخ يلي وندا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ من طريقة الرحمانية بيان سور طفار الصوفيزم يقوسن كشم كيلي دي طايا كيني اكويث كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزاير شي طاح في اللوان الشيخ حداد يتمثل الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد ذات الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويت رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن يما قارن الشيخ حداد إلا ذي تدرت وفلان نصدوق أث عباس ثوري ثمانية مدني غا كث عباس باش تفهم مالا ودني غا ثايد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غورنا غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن يحكي محمد هو القاضي ثقرنات زيادة الجهة نقود قوسي في ذاك الساري تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناث عباس ثايد لكو ذيك ستار مات ذاك السار كو تمسيلة البرج الطفار روايوم ناث عباس يحكم المقراني غاثي رحمة ربي الدايرة ثلاثة قسيطة كيني دغا إلا المقراني قلا فيها زرا من الكيران قدراني مارني قال قميص المقراني بيان سور هذا الشيخ أحداد يقواس قل هنا ادوغا سلي ديطاي نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلنا نزيكس تورد نوها لا تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا سيلي نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية مثلا زيك دوكل ذا شو اسقديك شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكيني ميال الجهة خدميت إيمانيس ساكن السن إيمانيس توغال فرقي وندنيا فرقيت بيان سور روميا الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون ذي ثمورتو فلا قرنا الشيخ أوف القاسم يون ذي جاوان قرنا الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد أسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصرى ولاد نتا مش الشيخ حداد ولا نتا يسعى الاخوان يفذا يتصراي ذا شو غابارين الاخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارة الميثاقيس خاطر قوارا لذن صغور الشيخ حداد
خاطر الميثاق ويتلحق ثيوا تمورت القبايلي مارنا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يخدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور. باش الشيخ محمد يسلا بريق قرنا سكاكين يهضر فلاس اشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكرت تدو ما نروح تنزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون مكان قرنا سطاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محدر غورس سوا نوثني سوا الطلفة ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا أبرسمي تزران طلفاني بيان سور السينارا روحنا تسوفغان ذا شو نتسايف دغار ثقورت يراي ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا تسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة أبرين تروح الشيخ حداد النايس أثاي لا يونو مهفول أكثنوالت يوهينا ذا غدي يفا يروح الشيخ حداد ذا نوالت يوفا بريش الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ذيك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس ذنك يا الشيخ أفضل هضرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراذ ينايسيه تاك غلوراذ يا الشيخ حداد ويكي يقدمان يا الرئيس الشيخ محمد يقدم يا ربي يا الرئيس دينايس محمد كراي دينار إذا برين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن تخرثاس وكي ذا مهبول وكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكر الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوال سياغ وغالد وإن مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس يا الشظف يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي الشظفارة ديالن فقارني يزي الشيخ محمد روخونيني ينايس روح هو غادا نسيدكيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو راه الشيخ حداد ذي يرزو فلاس يقواس يناي الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم أثنى موحات الحسين دير زوارة غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الوعاذين الزيار إوا كانت تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في نساكويت إوا كانت نجمع نرس الدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي نسقي نقص حرص ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حربنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد سقيت يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسقد يحضر ارواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا ستة الخوان ذا شو السنين تسليت ثمقرات قوال قردة الزيكس بيان سور اسقي قضن سيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارة ينتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين ينتقو خونيني ناس انا عما الشيخ السيف مقوار الرئيس الشيخ نيزريغ مقوار وتواز قرارة ناس خونيني منزقر قواسي فما قينا ذا غيتش ينتق الشيخ محمد الحسين ناس مكيه ينتقى بريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر ذنزقر ولا ذنكونيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغ غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقوي واسيف ينتقى برا الشيخ محمد الحسين الناس اطفق شرطاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يجرى برا الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس أبرين الخواني طفن كشوضاديس قمشنا نسن إيكشم الشيخ كوماسين زقرن أسقى إنيك إيقوض نار تنصفا قواسيف إنيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغال أبريك من الناس زقرن ميقوض نار غمار
اسكيز قرنا كني سكاونا كيما نسن ابرا نتقندر الشيخ ناس ميس تصوغوضا كنداشي قدرانا عنيا يرياسن دينيسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الغبار بلي ديوني قروحنا هذي زقار يتسمع انتي داخل قواسيف نيا داخل قوامان ضغا ينده الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ ابري كسيثيت اسقي لحقنا بري غريون مكان داو صدوق الزولن كملن اسقي قلنا بري غاردينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكنين يروح يقيم يخمم صفات دفير الشيخ احداث باش الظالن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس ارنا نار الصف الظلم دفير الشيخ احداث يقول الخبار الشيخ احداث ناس بلي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان د الخوانيس إن ياسن انت سد يقرب اسقي قضنا بيان سور سلاما إن يصدبر الشيخ أحداد إن يسثنا أدي الشيخ في القاسم من بوسعادة إن يسحث ريماني ذا شو الشيخ أحداد يغال رواني قلنا كنا جالس نديجي غد الحكا كنا إن يسمو حداث الحسين أثن تفضي وبريد من طريقة تاكد لوراد صفارس نتمللت يوع الحال كار الشيخ عاشور نتدر نفوس الشور يكاثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من الطريقة نتا يتساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورتيس صغور الغاشي دي ثمورتيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه فوس الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد الناس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقال إيه أحقات الزان ذي محزان ذكريت عزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد الناس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إمي تحمل ذات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر وسيف أدفلاغي تيزي وإلا نسيثي إكسية أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميثي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد ينايسني الخوان ينايسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نثيور زناك ينايس داين طفال سور نانسيه أبران الشيخ محمد ينايك يزوي ماني سيض قريتناكو اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابران ثاي موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاذية إذ قريت الشيخ حداد ينايس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الخوانيك إكساس قيريو الريغ تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينتقور الشيخ حداد ينايس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد ينايس أذي جعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوات نسن فغطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بينسر قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكربرين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تم قرات ينطق الشيخ ايون قال اخوان الشيخ حداد النايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس اني سكر الدويد السن اني يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الاخوان كوكران تميز المزقر نالا مال الشيخ يدمد سبعي القاشن ديال القاعة ويش ثمانية يجري السيميس يخدم هكا يحبس واسيف يرس اما كنيمو يحمي لالا
هذا غاينطق الشيخ إني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزكر أبرا كر نزكرن ورفزيكين إما قضنا الجهة النظام إيكر الشيخ يسوس القاشني قلان قميس أسقيا قرا القاشني قميس يغال وسيفة كني قلا ماذا خونيني الشيخ حداد إني يسقل كوني تزكر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا اسميك شموخونيني الشيخ حداد أردخل قواسيف إيكر قوث واسيف أثيا وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده وسيفة سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني ثلاثة ذيكال أثيا وين أثي ديار أثيا وين أثي ديار ألا ميتيس ثلاثة ذايني زقار اسميك زقار أبرين خونينيان إن تقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغي ذي إن تقد الشيخ محمد ينيسالا نيسو تاري غير ويثيو روحوا غالر الشيخ كذي لهنا يغال برا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقراسي فور نفسي ماشي الجهة اللي حكمت الزرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي السياسيين تسيسن الزرام وغن تامور السياغي الإيروميين في الطرق ذا شو القبائل جاناس لا عادة تنسن أكنا تسلحونا أكني سني هو غاد حكمنا أكني سني هو قلا عادة تنسن ذا شو نوثني لا دان الراي ذنوثني غير تخدم تسيس كاني تسيسن زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سوي قاذ نسن تسمى تختارن وقاذ ثني ول منو ثنيا حرصنا بران سوي قاذني الحكم نسن أرميدو فان الغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن بران سكواس 1870 أمن كاذن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان يسكر الجيران تساد الألمان شويت كان يذكر الجيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيان سور البرنس وين يحكي من روايوم نث عباس ناو نبرن غاد نوغالر ديالي نقيت نحكوس لي ديتاي وين ما قارن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قم جانا غيمار يخمم يوفا باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقي تا شي واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونتر الالمان تساقي تا شي واحد ثار بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابري غاسكي يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث ولا شاكو السياسة يمارني تعديني تسمى في جزائرين مرة في نسمى مرة قال الجزائري مارني الصافوار في راك وخدم نتزي قال وقتني ذاني تضرا وذايني مارني الجزائر فكاناس إيروميين للدروان أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج دي ثلاثة يقدرن تاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا برين الشيخ المقراني الشيخ حداد يناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرصص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثن النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاعونض اسكر ذاك الشيء الاخواني او الجماعة الغاشي الجهاد وانظر بربي هذا غيعاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا تمزيك ما الزيار كان مازال تزال دغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر في العمر يفلق 80 سنة تزوارا يعني يطلع البوليتيك نتا تخضاط نتا الشيخ الشيخ إلا قد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد دوين النظر وسيناري البوليتيك نايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ من طريقة ذي قيم كان الطعام ذا شو ميسا برين الشيخ العزيز نيو انت دنو في ذري ديجا تكبتا زوارا يحرص بابا سينيسا بابا إلا قال كشم كطرا ذاكي كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد يرضفد
سينا أبران يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871. أفغان أبري الخوان سالامين داخل الصدوق يرنا غرنا نقل سواق نشذن الغاشين غال الجهاد. إيه الشيخ محمد غاسكني مخالف ذي الشيخ حداد في الأمور الطريقة ذا شو الدين ثني في سدوك ليثن ذا شو ذي قفايليث أقسيمك نداخل ما تحضر دا ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثنيا يرنا الجهاد يوصد في لاس ربي. ذا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكريش كما كنو زميرنا لنا السفانا روميا سد العسية غير كني قارب قيمة برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي إيمانيس الشقا الطير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا ثيفا أو ثول يغال صقاذ محسوب أماكن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا كيما مثورة أكا كيما نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازنا يتمثل تاكا سيدنا نو ميال الوقت ساير قازنيس واقي بيان سور تسمى أماكن فوق يرقازن واقي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش كبلو زميرنا نغسوف غانا روميا أثان لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي سواحتني أما بيان سور كون دنا تخمم نسيما اسميس الشيخ محمد الحسين واقينيا أماكن يرقازن موثن غنفان وقاذي دي قيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرابران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذاين راه يقرع زعما ضاثي تقرعات ابرا ذا شارع يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيران وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كيكم ما سبر الطرد الشيخ حداد الشيخ المقراني موت ناس 100,000 الغاشين ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي موتنا ك100,000 كينيا أحريش مقران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كيكلا أوروميا سورتو عندي كونسونطرين مليح العسكر فرنسا أما الأربعة نثيرثن الدراع الميزان أدغال القبايل سكيكر النفاق سكيكر طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ كويد الأولياء ثنعاونن رحنا لشيخ صحنون ان الناس الى قاقثاون مثل المشايخ اني سايث مثلا ماشي نكيني نحكي من كوانشتاقيني في سورة الاولية الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن اللي كيرا ما تشاطاس قدام بيان سور دي سواح ثنين ظروميا ويجي غارنا نغورسنا رومين تواحفسن كثمدينا ناقيك مرة أبرا ويجي ذاكيك تواحفسنا كان ذي رومينا كيني لاكو ذا الحركة كيني أنا وندروسي السن تواحفسن إيمارن ذي ناقل 4 أكويث تسوي ناسنا برين إمولا نسن تسوي ناسن لقوثر داخل الحبوس مرة وضنا رثينا إمولا نسن أسيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيكسور قليكزوم غادي الأربعة يتوحفس الحاج إسماعيل الدورة سي ثورير 8 قلات نتسا أكد الحاج السعيد بوذرارن دوك النواث مثلا ماش الحاج إسماعيل ماش الحاج السعيد دوك لنا كنيا أكوينا سناوين قوست فنتنيد المجاهدين القبائلي يقلان كثالا ومالو جيذيس نشرطي شريضا نغانتن غاسكني غموثن مازال غاشي غاتاسن اذكاث نزيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويكا ذي قلنا كويث قل غاشي وان دي قلنا ذي سورك زيكسا فارس فاصون غنمي قزوز من اكويث دي سواح ثانية الشيخ محمد يتغيث الحال قاث حمد ضا شوية كان ذي قل ديون كشريضا يقود الخبراء غاينا ياسي الشيخ ينيس الشيخ ما زرد شي هدرنا مدن يري الشيخ ينيس وزري غير شي هدرنا مدن قرناس كراك ورا يمثل دي نفاق الدنوب أفارون الشيخ محمد يري الشيخ ينيس يغار ينيس أنا أما الشيخ أقرناس لو فاني سيهوي الشيخ أثن السفغة روميا
هنا الشيخ هنا يسي صاركا هنا يسنا ما الشيخ كيس قارن انت قد الشيخ هنا ياس او هضغ ربي وتفغارا الساقي غير دفغا هنا يس هذا سفردان سردون انت قيون خوني نث يحيى هنا ياس انا ما الشيخ الدو وتروحو دارا وحدي اذغا يدو خونينيا اسمي قضنا رغم كان زرنتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا بارين هدرنا وقاري وان اثايا الشيخ ابرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار المذا مكان انديرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا مي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكر الشيخ يولي في يوثي غير تاكنيا كان الغاشس قزرانا كن وزلنت الزيناس لا تراجون دا شرادينا مي قوالا الشيخ نجمعان داكويث ينتقي ناياسن نكوسي غد ذا محاديا ماشي ذا مضاديا عهد غربيا اسنا ذريون ديا افريد ينجري وروميا اذي عديا ماذا الغاشيا ثلو غاس النية ماشي نوانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عهدنيا هذا المحلة وروميا إديولن سيتي زيوزو إوا كانت سوكسن ويقاذ يتواحفسن ديال 4 غير رومينيا ذا الحركان ديال يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلان أكو الدن شوف غنديمار نلورد ري روميين لامار نانا سداو ماك القبايل نانا سداو ماك وين الزلام كوكسوم روحنا الغاشية لا دغاثيراثن دنوثني قارفن الأربعة أكوين دا كوين الزلان كوي روميين جنحاشا طفوات الدوارا يوراونسن هاتشان أبري العسكري روميين أكسو منيا أبري الميروان نسني القبايل كان زند اللور ديال القبايل ناس تتفاصون غتنطلما كوين دي قيمن أبري ناس كيك فرطرا كوي داين الشيخ حداد الله يرحم ربي كوينت روميين رقسمتينا ساعدنتينا قلت لي بينا الميليتير ذينا يصح كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا يسينا يا روميين جوجني حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا يسكونوا ين أتحكم 5 سنين أنا كي ربي نحكمي 5 أيام اسمي زندينا كان اسكي قلنا 5 أيام يموت الله يرحم ربي ينطل ذينا ذي قسمطينا قارناك ذي غنا وقبل ذي مثل الشيخ حداد الله يرحم ربي ينايس يون ينايس وين الشيخ حداد كشا الشيخ اين راه يضرونك وراه يكثر ربي امكان مي الزريضان تسوى غلف اكنيا سكر الغاشي غير طراض يرى الشيخ حداد ينايس سكر غامي نفق إوا كني غاسكيك لهنا يسكر الطراض إوا كني الحاجة ثمزوريت يسكيك لهنا مالا قابل غربي ذنفيا يسرسو غاري يوالنيو ماشي سناث إوا كنا ذي غفرا كيرانا غذي روميين ناس ذي غلوفا نيزيلنا راني ذا من كيرانا أد يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراونسن دواراونا غاد عايشين الوحيد ورت مخلفن ذ كويرا ولا الشقارة مخلفن ثوران كينيا الزيغة ونتجري ليليا ما ذكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارا ما الشيخ محمد الحسين أكوينتي روميين ذا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول ارثقراني نظلق نازد ما الشيخ حدا تزرم يموت الله يرحم ربي ما ذراون سند الشيخ المقراني يموت ما ذراون الشيخ حدا دوارا و قوينتنا لا كاليدونيا الجهني الاستراليا نفنتنا ردينا
يقيم وخام الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شيء مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قوردي جوارا الراش نقول دارتا قالا التثويل تلنا نسالم تاع جفاون يثمثن أقفل نختم وستو ثارا وين يبغانا تيدير لاشينا كينيا أذ يابوني غورس 5 كود بوسي لاشينا كينيا تسوالا من 3 مليشان تسوالا من 3 مليشان كي تعرف تصرومي ثاكويث مثلا مغلي لايك ذلي كومونتير نصرا جوثن هذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخوص هذا شي فهم مثل دنحكو نعم مثل هالحاجة ثنكوراجي ميس مثلا متبارطاجيم كيلي روزو سوسيو ذا المزية بيان سور خمم كنا تصوضر وطاس كوي كادرين زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكرك كوي كادي ديابوني الله شانا كوي كادي كاعون الله شانا كاع ان شاء الله دانو وياض نقول دار ثقالات تثويلتنا نجاون لهنا التلويث ارثوفات الزلف اللوان أنسو في سوان أي مزغنا كندا مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القفايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكوا كاكينا دابري مولود مع مريا الساقيني هذا وند نحكو تايا مثلا أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثناء رحمة ربي وقبل نفذو غاية مثلا تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشانا كيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تري امبورطون لي كومونتيرات مثلا هذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخص ناضي شي فغا مثل نحكو مثل هالحاجة ديني مثلها إوا كنا تقرب لاشاناكي إن شاء الله مثلا ما تبارطاجي مع لي ريزو سوسيو ذا المزيارة تخدم باش تيسينا تصور وطاس الغاشية باش دارنو لي فيو دي زابوني إن شاء الله ونشكرك كرا كويني ديابونين الله شاناكيني السنين أعطيكم الصحة او نيفارك ربي خمن ثاد لي كومونتير نوان داشي فا مثل نحكونا مثل هاي الحاجه نا تخص ثورا انكرت انا فذور تماشاهوتنا الشيخ حداد مثلا الشيخ محمد الحسين ولاش وين ثني السناره ذلايف هذيك من التاريخ يا ليون داشي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ الطريقه الرحمانيه بيان سور طفر الصوفيزم يوكوسان كشم كيلي دي طايا كيني اكويث هي كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزايا شطح في اللوان الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد ذات الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويط رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن يما قارن الشيخ حداد إلا ذي تدرت وفلان نصدوق أث عباس ثوري ثمانية مدني غا كث عباس باش تفهم مالا ودني غا ثايد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلتي قلنا كاكي غورنا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن يحكي محمد هو القاضي
تقرناتي زيادة الجهة نقواد قواسيف ذاك الساري تسمى قواسيف عباس ذاك السار الجهة ناس عباس تعيد لكو ذيك سيطار مات ذاك السار كو تمسيلة البرج الطفار روايوم ناس عباس يحكم المقراني غاثي رحم ربي الدايرة تقسيطا كيني دغايا إلا المقراني قلا فيها زرا من الكيران قدراني مارني قال قميت المقراني بيان سور هذا الشيخ أحداد يقواس قل هنا ادو غالا سلي ديطاي نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلا نزيكس تورد نهالا تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا ثاني نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو الطريقة الرحمانية مثلا زيك الدوكل ذا شو اسقد شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكيني ميال الجهة تخدميت إيمانيس ساكن السن إيمانيس توغال فرق وندنيا فرقيت بيان سور روميا الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون دي ثمورتو فلا قرناش الشيخ أوف القاسم يون ذيك جاوان قرناش الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد اسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصرا ولاد نتا من الشيخ حداد ولا نتا يسعى الاخوان يفذا يتصراي ذا شو ابارين الاخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارا الميثاقيس اخاطر قوارا لاثن صغور الشيخ حداد اخاطر الميثاق ويتلحقي ثيوا كثمورت القبايلي مارنيا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يقدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور ما الشيخ محمد يسلا ابري قرنا سكاكين يهضر فلاس اشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكر تتدو ما نروح تنزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون مكان قرنا ثاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محدر غورس سوا نوثني سوا الطلفة ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا ابرسمي تزران طلفاني بيان سور السينارا روحنا تيتسوفغان ذا شو نتايف دغار تقورت يراي ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا تيتسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة ابرين تروح الشيخ حداد النايس اثاي لا يونو مهفول اكثنوالت يوهي هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد درت نوالت يوفى بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ديك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ افذن هضرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراض ينايسيه تاك غلوراض يا الشيخ حداد ويكي يقدمن يا الرئيس الشيخ محمد يقدم يا ربي يا الرئيس دينايس محمد كراي دينار إزابرين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن تخرثاس وكي ذا مهبول وكي ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكار الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإن مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس يا الشضر يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي الشضفارة ديالرن فقارني يزي الشيخ محمد روخونيني ينايس روح هو غادا نسيد كيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو راه الشيخ حداد يرزو فلاس يقواس يناي الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم اثن موحات الحسين دير زوارة غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الوعاذين الزيار إوا كنا تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم ينساكويت إوا كنا نجمع نرس الدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي نسقي نكس حرص ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حربنا روميا
بيان سور قميل 960 قميل 871 الشيخ محمد اسكي يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم الناس يا غندوكل اسكي يحضر ارواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا السلخوان ذا شو السنين تسليت ثم قرات قوى القردة الزيكس بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارة انتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين انتقو خونيني الناس انا عام الشيخ السيف مقوار الريز الشيخ نيزريغ مقوار وتواز قرارة الناس خونيني منزقر قواسي فما كي غادا غيتش انتق الشيخ محمد الحسين ناس مكيه انتقا بريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر ظن زقر ولا ذنكنيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغا غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقويث واسيف انتقد دبر الشيخ محمد الحسين الناس اتفق شرطاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يجرى بر الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس ابري الخواني طفن كشوضاديس قمشنا نسن اكشم الشيخ كوماسين زقرن اسقا غينيك اقوض نار تناصفا قواسيف انيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغالا بريك من الناس زقرن مي قوضن روغماض اسقي زقرنا كني سكاونا كيما نسن ابري نتقندر الشيخ ننسى ميس تصوغوضا كنداش يقدر انا عنيا يرياسن دينيسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الخبار بلي ديوني قروحنا هذي زقار يتسمع انتي داخل قواسيف نيا داخل قوامان ضغا ينده الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ بري كسيثيد اسقي لحقنا بري غريون مكان داو صدوق الظلن كملن اسقي قلنا بري غارثينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكنين يروح يقيم يخمم صفات فير الشيخ احداث باش الظلن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس ارنا نار الصف الظلم فير الشيخ حداد يقول الخبار الشيخ حداد ان الناس باللي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان ديال الخوانيس ان ياسن انت سد يقرب اسكي قضنا بيان سور سلاما ان يصدبر الشيخ حداد ان يسثنا ديال الشيخ في القاسم من بوسعاده ان يسحذر يمانيه ذا شو الشيخ حداد يغال روالني قلنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا إنايس محمد الحسين أثن تفغضي وبريد من طريقة تاكد لوراض صفارس نتملالت يوعى الحال كار الشيخ عاشور نتدر تنفوش الشور يكاثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من طريقة نتساي تساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورثيس صغور الغاشي دي ثمورثيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه بوش الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور اي خاميك يا حداد ادي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد ينايس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقار إيه أحقات الزان ذي محزان ذكريت عزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد النايس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إميث حمرضات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر وسيف أدفلاغي تيزيا ويلا نسيثيا يكسيا أبرا الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميثي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد إنيسني الخوان إنيسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نثيور زناك الناس داين طفال سور ناناسيه أبرا الشيخ محمد إنيك يزوي مانيس يذكر إثناكو
اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابرين ثاي موسيقى يصور دين إذا زدف كان مدن ذي الوعاذية إذ قريت الشيخ حداد يناياس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الأخوانيك إكساس جيريو الريغ تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينتقور الشيخ حداد يناياس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد يناياس هذي جعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوات نسن فغطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بيان سور قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكرا برين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تم قرات ينطق الشيخ ايون قال اخوان الشيخ حداد ينايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس إني سكر الدويد السن إني يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زيادي كزاد الأخوان كوكران تميز المزقر لا ماذا الشيخ يدمد سبع القاشن ديال القاعة ويش ثمانية يجري السيميس يخدم هكا يحبس واسيف يرس أما كنيمو يحمي لا هذا ينطق الشيخ إني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزقر أبركر نزقرن ورفزيقين إما قضنا الجهة النظام يكر الشيخ يسوس القاشني قلان قميس أسقيا قرا القاشني قميس يوغال واسيفة كني قلا ماذا خونيني الشيخ حداد إني يسقلا كوني تزقر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا اسميك شموخونيني الشيخ حداد أرداخل قواسيف إكري قوث واسيف أثيا وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده واسيف سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني ثلاثة ذيكال أثيا وين أثي ديار أثيا وين أثي ديار على ميتيس ثلاثة ذاين يزقر اسميك زقر أبرين خونينيا ينتقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغيذي ينتقد الشيخ محمد ينيسا لا نيسو تاري غير ويثيو روحو غالر الشيخ كذي لهنا يغال أبرا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقر سيفور نفزي ماشي الجهة اللي حكومة الزرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي سياسيين تسيسن زرام وغنتامور السياغي اللي روميين في الطرق ذا شو القبائل جاناس لا عادة نسن أكنا تسلحونا أكني سني هو غاد حكمنا أكني سني هو قلا عادة نسن ذا شو نوثنيا لا دان الراي ذنوثنيا غير تخدم تسيس كاني تسيس زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سوي قاذ نسن تسمى تختارن وقاذ اثني ولمن نوثنيا حرصنا برين سوي قاثني قل حكم نسن أرميدو فان الغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن برين سكواس 1870 أمن كاثن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان إسكال الجيران تساد الألمان شوية كان يذكر الجيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيان سور البرنس وين يحكم من روايوم نث عباس ناو نبرن غاد نوغالرت ديالي نقيت نحكو سلي ديطاي وين ما قارن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قم جانا غيمار يخمم يوفى باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقي تا شي واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونطار الالمان تساقي تا شي واحد ثار بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابرين غاسكي يوغال الحكم سيفيل إمارني تكمل ثواغيث ولا شاكو السياسة إمارني تعديني تسمى في جزائرين مرة في نسمى مرة قال الجزائري إمارني الصافوار في راك وخدم نتزي قال وقتني ذياني تضرا
وإذا مارن الجزائر فكاناس إيروميين. الزول في اللوان أنسو في يسوان أي مسيغنا كون دا مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القبايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكوا كاقيني دابري مولود مع مريا الساقيني غادا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثنى رحمة ربي. وقبل نفدو غايا ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشاناكيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تريز امبورطون لي كومونتير ايا مثلا أذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخص ناضا شي فغا مثيد نحكو مثلها الحاجة ديني مثلها إوا كنا تقرب لاشاناكي إن شاء الله مثلا ما تبارطاجي ماك لي ريزو سوسيو ذا المزيارة تخدم باش تيسينا تصل تصور وتصل غاشية باش دارنو لي فيو دي زابوني ان شاء الله. ونشكرك كويني دي ابونين الله شاناكيني اسنيني اعطيكم الصحة او نيفارك ربي خمن صادق لي كومونتير نوان دا شي فغا مثل نحكونا مثل هاي الحاجة نا تخص ثورا انكرت انا فذو تماشاهوتنا. الشيخ حداد مثلا الشيخ محمد الحسين ولا شوينو ثني السنارة ذلايف هذيك من التاريخ يلي وندا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ الطريقة الرحمانية بيان سور طفار الصوفيزم يقوى كشم كيلي دي طايا كيني اكويث كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزايا شي طاح في اللوان. الشيخ حداد مثلا الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيه ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقروت رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن هما قارن الشيخ حداد إلا ذي ثدرت وفلان نصدوق أث عباس ثوريت مهني مدني غا كثا عباس باش تفهم مارا ودني غا سعيد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غورنا غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن حكي محمد هو القاضي ثقرناتي زيادة الجهة نقودا قوسي في ذاك الساري تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناث عباس ثايد لكو ذيك سيطار مات ذاك السار كوث مسيلة البرج الطفار روايوم ناث عباس حكم المقراني غاثي رحمة ربي الدايرة تقسيطا كيني دغايا إلا المقراني قلا فيها زرام الكيران قدراني مارني قال قميص المقراني بيان سور هذا الشيخ حداد يقواس قل هنا ادو غالا سلي ديطاي نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلنا نزيكس تورد نهالا تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا ثيلينا نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية ثيث مثلا زيك دوكل ذا شو اسقد ديك شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكينا ميال الجهة تخدميت إيماني ساكني السن إيمانيس توغال فرقي وندنيا فرقيت بيان سور روميا. الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون ذي ثمورتو فلا قرناش الشيخ أوف القاسم يون ذي جاوون قرناش الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد أسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصرى ولاد نتا من الشيخ حداد
ولا نتا يسعى الخوان يبدا يتصراي. ذا شو ابارين الخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد يجيو زارا الميثاقيس خاطر قوارا لذن صغور الشيخ حداد خاطر الميثاق ويتلحقي ثيوا كثمورت القبايلي مارنا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يخدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور. باش الشيخ محمد يسلا بريق قرناس هكاكين يهضر فلاس اشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكر تتشدو ما نروح تنزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون ومكان قرناس طاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محدر غورس سوا نوثني سوا الطلفة. ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا ابرسمي تيتزران الطلفاني بيان سور السينارا روحنا تيتسوفغان. ذا شو نتسايف دد غار تقورت يرى ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا تيتسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة ابرين تروح الشيخ حداد تناياس اثاي لا يونو مهفول اكثنوالت يوهي هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد ارثنوالت يوفا بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ديك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ افذن هدرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراذ ينايسيه تاك غلوراذ يا الشيخ حداد ويك يقدمن يا الرئيس الشيخ محمد اقدم يا ربي يا الرئيس دينايس محمد كرا دينار إزابرين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن تخرثاس وكي ذا مهبول ويكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكار الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإنا مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس ياش الشظف يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي الشظفارة ديالرن فقارني يزي الشيخ محمد روخونيني ينايس روح هو غادا نسيد كيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو غير الشيخ حداد يرزو فلاس يقواس يناي الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم اثن موحاث الحسين دير زوارة غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الواعظين الزيار إوا كنا تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في نساكويث إوا كنا نجمع نار الصدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي غاسكي غيكس حرص ميس الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حربنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد اسكيثي قول الخبار اشقا الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسكيد يحضر رواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا ستة الخوان ذا شو السنين تسليث ثم قرات قوال قردة الزيكس بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرالا ينتقيون قال اخواني يناس الشيخ محمد الحسين ينتقو خونيني الناس انا عام الشيخ السيف مقوار الرئيس الشيخ نيزريغ مقوار ويتواز قرالا الناس خونيني منزقر قواسي فما كي غادا غيتش ينتق الشيخ محمد الحسين يناس مكيه ينتقابريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر نزقر ولا ذنكنيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغ غيتشاكو كنت تجارة تزقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقويث واسيف ينتقد برا الشيخ محمد الحسين الناس اطفق شوضاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يقرا برا الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس ابرين الخواني طفن كشوضاديس قمشنا ننسن يكشم الشيخ كوماسين زقرن
اسقي انيك اقضنا رتناصفا قواسيف انيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغال بريك من الناس قال المي قضنا روغماض اسقي زقرنا كني سكاونا كيما نسن ابري نتقن دار الشيخ ناس اسقي امي تصوغوضا كنداشي قضرانا عنيا يرياسن دينياسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الغبار بلي ديوني قروحنا هذي زقار يتسمع نتاي داخل قواسيف نيا داخل قوامان ضغا ينده الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ ابري كسيتيت اسقي لحقنا بري غريون مكان داو صدوق الزولين كملن اسقي قلنا بري غاردينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكني يروح يقيم يخمم صفات دفير الشيخ احداث باش الظالن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس ارنا نار الصف الظلم دفير الشيخ احداث يقول الخبر الشيخ احداث ان الناس باللي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان د الخوانيس إن ياسن انت سد يقرب اسقي قضنا بيان سور مسلاما إن يصدبر الشيخ حداد إن يسثنا ديال الشيخ في القاسم من بوسعادة إن يصحى ريماني ذا شو الشيخ حداد يغال رواني قال لنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا إن ياس إن يسمو حداد الحسين أثن تفضي وبريد من طريقة تاكد لوراض صفارس نتملالت يوع الحال كار الشيخ الشيخ عاشور نتدر تنفوش الشور كثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من الطريقة نتساي تساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورتيس صغور الغاشي دي ثمورتيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه بوش الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد الناس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقال إيه أحقات الزان ذي محزان ذكري تعزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد الناس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إمي تحمل ذات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر واسيف أدفلاغي تيزي وإلا نسيثي إكسية أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميتي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد ينايسني الخوان ينايسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الدروي قال نثيور زناك ينايس داين طفال سور نانسيه أبران الشيخ محمد ينايك يزوي مانيس يضقريتناكو اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابران ثايم موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاثية إذ قريت الشيخ حداد ينايس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الخوانيك أكسر سقيريو الرياض تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينتقور الشيخ حداد ينايس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد ينايس هذي جعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا دغال في رواكنيا دعوات نسن فغطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بيان سور قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكرا الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تمقرات ينطق الشيخ ايون قال اخوان الشيخ حداد النايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس اني سكر الدويد السن اني يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الاخوان كوكران
تميز المزقر لا ما الشيخ يدمد سبع القاشن ديال القاعة ويش 8 يجري السيميس يخدم هكاكي يحبس واسيف يرس اما كني يحمل لا أضغين تقشيخ إني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزقر أبرا نزقرن ورفزيين إما قضنا الجهة النظام إيكر الشيخ يسوس القاشني قلان قميس أسقيا قرا القاشني قميس يوغال واسيفة كني قلان ماذا خونيني الشيخ حداد إني يساق لكوني تزقر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا اسميك شموخونيني الشيخ حداد أردخل قواسيف إكري قوث واسيف أثياوين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده واسيف سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني 3 ذيكال أثياوين أثي ديار أثياوين أثي ديار ألميتيس 3 ذاين يزقر اسميك زقر أبريغو خونينيا انتقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغي ذيك انتقد الشيخ محمد ينيسا لا نيسو تاري غير ويثيو روحو غالر الشيخ كذي لهنا يغالا برا الشيخ محمد دوار الخوانيس اني صغرو ثندي تهدر من زقر سيفور نفسي ماشي الجهة اللي حكم تزرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي سياسيين تسيسن زرام وغن تامور السياغي لي روميين في الطرق ذا شو القبائل جاناس لا عدة نسن أكنا تسلحونا أكني سني هو غاد حكمنا أكني سني هو قلا عدة نسن ذا شو نوثني لا دار الراي ذنو ثني غير تخدم تسيس كاني تسيس زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سوي قاد نسن تسمى تختارن وقاد ثني ول منو ثنيا حرصنا برين سوي قاثني قل حكم نسن أو ميدو فالغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن برين سكواس 1870 أمن كاثن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان يسكر الجيران ساد الألمان شويت كان يذكر الجيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد مقران بيان سور البرنس وين يحكي من روايوم ناس عباس ناو نبرن غاد نوغالر ديالي نقيت نحكوس لي ديتاي وين ما قارن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قمجانا غيمار يخمم يوفى باللي ما بغاني يزدايرن سوفغان فرنسا تساقي تاش واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونطار الالمان تساقي تاش واحد ثار بارافوتين تشوفغان زيك دي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مارن غورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابرين اسكي يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث ولا شاكو السياسة يمارني تعديني تسمى في الجزائرين مرة فين سنما مرة قال الجزائري مارني الصافوار في راك وخدم نتزي قال وقتني ذاني تضرا ويذايني مارن الجزائر فكاناس إيروميين للدروة أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج دي 3 يقدرن التاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا برين الشيخ المقراني الشيخ حداد إناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرصص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثن النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاك تعاونض اسكر كشد الاخواني او تجمع الغاشي الجهاد وانظر بربي هذا غيعاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا تمزيك ما الزيار كان مازال تزال دغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر في العمر يفلق 80 سنة تزوارني يطلعي البوليتيك نتا تخضاط نتا الشيخ الشيخ إلا قاد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد وين النظم والسيناريو البوليتيك نايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ من طريقة ذي قيم كان الطعام ذا شو
مي سابارين الشيخ العزيز ني وانت دنفذري ديجا تكبتا زوارا يحرص فافاس ينيسا فافا إلا قال كشم كطرا ذاكي كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد يرضفد سينا برا يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871 أفغانا برا الخوان السعلامين داخل الصدوق يرنا غرنا نقل سواق نشذن الغاشين غال الجهاد إيه الشيخ محمد غاسكني مخالف ذي الشيخ حداد في الأمور الطريقة ذا شو الدين ذني في سلوك ليثن ذا شو ذي القفايليث أقسيمك نداخل ما تحضر دا ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثنيا يرنا الجهاد يوصد في الله ربي ذا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكرش كما كانوا زميرنا لنا السفانا روميا سدر عسية غير كني قارو قيمة برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي يمانيس قاع طير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا ذايفا أو ثول يغال صقاذ محسوبة ما كن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا كيما مثورة أكا كيما نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازنا يتمثل تاكا سيدنا نو ميال الوقت ساير رقازنيس واجي بيان سور تسمى اماكن فوق يرقزن واجي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش بلوز ميرنا نسوف انا روميا اثا لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي شي واحد اما بيان سور كون دنا تخمم نسيمو اسميس الشيخ محمد الحسين واجينا اماكن يرقزن موثنا غنفان وكذا دي قيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرا بران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذينا راه يقرع زعما ضاثي تقرعات ابرا ذا شاري يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيران وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كيكو ما سبرت طرد الشيخ حداد الشيخ المقراني موت ناس 100,000 الغاشين ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي موتنا ك100,000 كينيا احريش مقران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كيكلا وروميا سورتو عندي كونسونطرين ملاح العسكر فرنسا اما الاربعه نثيرثن الدراع الميزان الدغال القبايل سكيكر النفاق سكيكر طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ كويد الاولياء ثنعاونن رحنا لشيخ حنون الناس الى قاقثاون مس المشايخ اني سيث مثلا ماشي نكيني يحكم من كونشتا كينيا في سورة الأولية الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن اللي كيرا ما تشاطاس يقدم بيان سور دي سواح ثنين ذو روميا ويجي غارنا نورسنا ري روميين تواحد سنك مدينة ناقيك مرة أبرا ويجي ذاكيك تواحد سنة كان ذي رومينا كيني لاكو ذا الحركة كيني أنا ندروسي السن تواحد سنة إيمارن ذي نقل 4 أكويث تسوي ناسنا برين إمولا نسن تسوي ناسن لقوثر داخل الحبوس ما راوضنا رثينا إمولا نسن أسيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيك الصور قليك زنقر غادي 4 يتوحبس الحاج اسماعيل الدورة سي ثورير 8 قلات نتساقو ذي الحاج السعيد يفو ذرارن دوك النواث مثلا ماش الحاج اسماعيل ماش الحاج السعيد دوك لنا كنيا اكوينا سناوين يقوست فنتنيد المجاهدين القبائلي يقلان كثالا ومالو كيذيس نشرطيه شريضا نغانتن غاسكني غموثن مازال غاشي غاتاسن اذكاثن زيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويكا دي قلنا كويث قل غاشي وان دي قلنا ذي السوريك زيكسا فارس فاصون غالمي قزوز من اكويث دي سواح ثانية الشيخ محمد يتاغيث الحال قاث حمد غاشوية كان غاثي يقول ديون كشريضا يقود الخبراكي ضغاينا ياسي الشيخ ينيس الشيخ ما زرد شي هدر مدن يري الشيخ ينيس وزري غير شي هدر مدن قرناس
كرا كورا يمثن دي نفاق الدنوب أفارون الشيخ محمد الرئيس الشيخ إنايس يغار إنايس أنا أما الشيخ أقرناس لو فاني سيهوي الشيخ أثن السفغة روميا إنايس الشيخ إنايس صاركا إنايس أنا أما الشيخ كيس قارن انت قد الشيخ إنايس أو هضغ ربي وتفغارا الساقي غير ذفغا إنايس هذا سفردان سردون إن تقيون خوني نث يحيى إنايس أنا أما الشيخ أذدو وستروحو دارا وحدي أذغاي الدو خونينيا أسمي قضنا رغم كان زرانتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا برين هدرنا وقاري وان أثايا الشيخ أبرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار الميذا كان أندرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا يمي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكر الشيخ يولي في يوثي غيلتا كنيا أكرن الغاشس قزرانا كن أزلنت الزيناس لا تراجون دا شرادينا مي قوال الشيخ نجمعان داكويث ينتقي النايسن نكوسيغ ذا محدي ماشي ضمضاد دي عهد غربي زنا ذريون دي افريدي نجري ورومي اذي عدي ماذا الغاشي ثلو غاس النية ماشي نوانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عاثنيا هذا المحل وروميا إديولن سيتي زيوزو إوا كانت سوكسن ويقاذ يكتواحفسن ديال 4 غير رومينيا ذا الحركان يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلان أكو مدن سوفان ديمار نلوردر روميين لامار نانا سداو ماك القبايل نانا سداو ماك وين الزلام كسوب روحنا الغاشية لا دغاثيراثن ذنوثنيك قارفن الأربعة أكوين دا كوين زلان كويروميين جنحاشا طفوات الدواران يوراونسن أتشان أبري العسكر روميين أكسو منيا أبري الميروان نسني القفايل كان زند اللور ديال القفايل ناس تتفاصون تنطل ما كوين دي قيمن أبري نسقيك فرا ذا كويت داين الشيخ حداد الله يرحم ربي قوينت روميين رقسمتينا ساعدنت هنا قلت لي بينا الميليتير ذينا كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا سينا يا روميين جوج حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا شكون ويان أتحكم 5 سنين أنا كي ربي نحكم 5 أيام اسميش ندينا كان اسكي قلنا 5 أيام يموت الله يرحم ربي ينطل ذينا ذي قسمطينا قارناك ذي غنا وقبل ذي مثل الشيخ حداد الله يرحم ربي إنايس يون إنايس وين الشيخ حداد الشيخ أين راه يضرونك وورا يكثر ربي أم كان ميزريضان تسوى غلف أكنيا سكر ذا الغاشي غير طراض يرى الشيخ حداد إنايس سكر غامين فق يوكني غاسكيق لهنا يسكر الطراض يوكني الحاجة ثمزوريث يسكيق لهنا مالا قابل غربي ذنفيا يسرسو غارا يوالنيو ما تسناث يوكنا ذي غفرا كيرانا غذي روميين ناس ذي غلوفانو يزيلنا راه إذا من كيرانا أد يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراون سند وراونا غاد عايشين الوحيد ورت مخلفن ذكويرا ولا شي كارا مخلفن ثوران كينيا الزيغا ونتجري ليليا ما تكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارا ما الشيخ محمد الحسين أكوينتي روميين دا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول أرثا قراني نضلقناز ما الشيخ حدا تزرم يموت الله يرحم ربي ما ذراون سند
الشيخ المقراني يموت ما غذراو الشيخ حداد وراو أقوينتنا لا كاليدونيا الجهة الأستراليا نفنتنا ردينا يقيم وخام الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شي مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قوردي جوارا الراش نقول دارتا قارا التثويلتنا نسالم تاع جفاون يثمثن أقبل نختم وستو ثارا وين يبغانا تيدير لاشينا كينيا أذيا بوني غورس 5 كود بوسي لاشينا كينيا تسوغالا من 3 مليشان تسوغالا من 3 مليشان كي تعرف تصرومي ثاكويث مثلا مغلي لايك ذلي كومونتير نتراجوثن هذا غديني مزيكسن ما إلا كريكين نخص هذا شي فا مثل دينا حكو نا مثل هالحاجة ثنكوراجي ميس مثلا متبارطاجيم كيلي روزو سوسيو ذا المزياب بيان سور خم كنا تصاوض رواطاس كوي كذا زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكر كوي كذا ديابوني الله شانا كوي كذا كاون الله شانا كا ان شاء الله دانو وياض نقول دارتا كارات تثويلتنا نجيو لهنا التلويث ارثوفات الزلف اللوان أنسو في سوان أي مزغنا كون مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القفايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكوا كاكينا دابري مولود مع مريم الساقيني هذا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثناء رحمة ربي وقبل نفدو غاية ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشانا كيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تريز امبورطون لي كومونتير ايات مثلا اذا غديني مزيكسن ما الا كريكي نخص ناضي شي فغا مثل نحكو مثل هالحاجه ديني مثلها ايوا كنا تقرب لاشاناكي ان شاء الله مثلا ما بارطاجي مع لي ريزو سوسيو ذا المزياره تخدم باش تيسينا تصل تصور وتصل الغاشيه باش دارنو لي فيو لي زابوني ان شاء الله ونشكرك كرا كويني ديابونين الله شاناكينيا اسنيني اعطيكم الصحه او نيفارك ربي خمن صاد لي كومونتير نوان دا شي فغا مثل نحكونا مثل هالحاجه نا تخص تورا نكرت انفذو تماشاهوتنا الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد الحسين ولاش وين ثني السناره ذلايف هذيك من التاريخ يا ليون دا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ من طريقه الرحمانيه بيان سور طفار الصوفيزم يقوسن كشم كيلي دي طايا كيني اكويث هي كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزايا شطح في اللوان الشيخ حداد يثمثن الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد ذات الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويط رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن يما قارن الشيخ حداد إلا ذي ثدرت وفلان نصدوق أث عباس ثوري ثمانية مدني غا كث عباس باش تفهم مالا ودني غا ثايد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غور غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن
يحكي محمد هو القاضي ثقرنا تيد زيادة الجهة نقود قوسي في ذاك السار تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناس عباس ثايد لو كذيك سيطر مات ذاك السار كوث مسيلة البرج الطفار روايوم ناس عباس يحكم المقراني غاثي رحم ربي الدايرة ثلاثة قسيطة كيني دغا إلا المقراني قلا فيها زرا من الكيران قدراني مارني قال قميص المقراني بيان سور هذا الشيخ أحداد يقواس قل هنا ادو غالا سليد ديطاي نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلا نزيكس تورد نهو على تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا ثاني نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية مثلا زيك دوكل ذا شو اسقديك شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكيني ميال الجهة تخدميت إيمانيس ساكن السن إيمانيس توغال فرقي وندنيا فرقيت بيان سور روميا الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون دي ثمورتو فلا قرنا الشيخ أوف القاسم يون ذيك جاوان قرنا الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قات يحيى ذا شو الشيخ محمد اسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصرا ولاد نتا مش الشيخ حداد ولا نتا يسعى الاخوان يفذا يتصراي ذا شو ابارين الاخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارا الميثاقيس اخاطر قوارا لاذن صغور الشيخ حداد اخاطر الميثاق ويتلحقي ثيوا كثمورت القبايلي مارنيا نتا يكري رزا الميثاق كي يروح يخدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور ما الشيخ محمد يسلا بريق قرنا سكاكين يهضر فلاس اشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكرتا تشدو ما نروح تنزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون مكان قرنا سطاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محدر غورس سوا نوثني سوا الطلفة ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا ابرسمي تزران طلفاني بيان سور السينارا روحنا تيتسوفغان ذا شو نتسايف دغار ثقورت يرايا ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا تيتسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة ابرين تروح الشيخ حداد الناياس اثاي لا يونو مهفول اكثنوالت يوهي هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد درت نوالت يوفا بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ديك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ افذن هدرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليض تاك ظلوراض ينايسيه تاك غلوراض يا الشيخ حداد ويكي يقدمن يا الرئيس الشيخ محمد يقدم يا ربي يا الرئيس دينايس محمد كراي دينار إزابرين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن تخرثاس وكذا مهبول ويكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكر الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإنا مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس يا الشضر يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي الشضفارة ديالن فقارني يزي الشيخ محمد دارو خونيني ينايس روح هو غادا نسيدكيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو راه الشيخ حداد يرزو فلاس يقواس يناي الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم اثن موحات الحسين دير زواره غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الواعظين الزيار إوا كانت تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في ساكويت إوا كانت نجمع نرس الدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي نسقي نقص حرص ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر
هذا حربنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد اسكي يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسكي يحضر ارواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا ستة الخوان ذا شو السنين تسليت ثمقرات قوال قردة الزيكس بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارة انتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين انتقو خونيني ناس انا عما الشيخ السيف مقوار الريز الشيخ نيزريغ مقوار وتواز قرارة ناس خونيني منزقر قواسي فما قينا ذا غيتش انتق الشيخ محمد الحسين ناس مكيه انتقى بريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر ظن زقر ولا ذنكنيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغ غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقوي واسيف انت قد دبر الشيخ محمد الحسين الناس اتفق شرطاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر ايجرا بر الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس ابري الخواني طفنك شوضاديس قمشنا نسن اكشم الشيخ كوماسين زقرن اسقا غينيك اقوض نار تنصفا قواسيف انيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغالا بريك من الناس زقرن مي قوضنا روغمار اسقي زقرنا كني نسكاونا كيما نسن ابري نتقندر الشيخ ناس اسقي اميس تصوغوضا كنداش يقدر انا عنيا يرياسن دينيسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الخبار بلي ديوني قروحنا هذي زقار يتسمع نتاي داخل قواسيف نيا داخل قوامان ضا ينده الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ ابري كسيتيت اسقي لحقنا بري غريون مكان داو صدوق الزولن كملن اسقي قلنا بري غاردينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكنين يروح يقيم يخمم صفات دفير الشيخ احداث باش الظالن هذا الشيخ محمد الحسين ديال الخوانيس ارنا نار الصف الظلم دفير الشيخ احداث يقول الخبار الشيخ احداث ان الناس بلي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان ديال الخوانيس ان ياسن انت سد يقرب اسقي قضنا بيان سور سلاما إن يصدبر الشيخ أحداث إن يسثنا ديال الشيخ في القاسم من بوسعادة إن يصحى ريماني ذا شو الشيخ أحداث يغال رواني قلنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا إن يس محمد الحسين أثن تفضي وبريد من طريقة تاكد لوراد صفارس نتمللت يوع الحال كار الشيخ عاشور نتدر تنفوش الشور يكاثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من الطريقة نتا يتساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورتيس صغور الغاشي دي ثمورتيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه بوش الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد الناس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقال إيه أحقات الزان ذي محزان ذكريت عزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد الناس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إمي تحمل ذات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر وسيف أذفلاغي تيزيا وإلا نسيثيا إكسيا أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميثي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد ينايسني الخوان ينايسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نيثيور زناك ينايس داين طفال سور ناناسيه
أبرين الشيخ محمد ينيك يزوي مانيس يذكريتناك اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابرين ثاي موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاذية إذ قريت الشيخ حداد يناياس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الأخوانيك إكساس قيريو الريغ تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينتقور الشيخ حداد يناياس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد يناياس هذي يجعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوات نسن فغطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بيان سور قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكربرين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تم قرات ينطق الشيخ ايون قال اخوان الشيخ حداد ينايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس إني سكر الدويد السن إنيس يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الأخوان كوكران تميز المزقر نالا ماد الشيخ يدماد سبعي القاشن ديال القاعة ويش ثمانية يجري السيميس يخدم هكاكي يحبس واسيف يرس أما كني مو يحمي لالا أضغين تقشيخ إني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزقر أبرا نزقرن ورفزيقين إما قضنا الجهة النظام إيكر الشيخ يسوس القاشني قلان قميس أسقيا قرا القاشني قميس يوغال واسيفة كني قلان ماذا خونيني الشيخ حداد إني يسقلا كوني تزقر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا أسميك شموخونيني الشيخ حداد أردخل قواسيف إيكر يقوث واسيف أثيا وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده واسيفة سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني ثلاثة ذيكال أثيا وين أثي ديار أثيا وين أثي ديار على ميتيس ثلاثة ذاين يزقر اسميك زقر أبرين خونينيان إنتقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغي ذي إنتقد الشيخ محمد ينيسا لا نيسو تاري غير ويثيو روحوا غالر الشيخ كذي لهنا يغال أبرا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقر سيفور نفسي ماشي الجهة اللي حكمت زرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي سياسيين تسيسن زرام وغن تامور السياغي الإيروميين في الطرق ذا شو القبائل جاناس لا عادة نسن أكنا تسلحونا أكني سنيهوا غاد حكمنا أكني سنيهوا قلا عادة نسن ذا شو نوثنيا لا دان الراي ذنوثنيا غير تخدم تسيس كاني تسيس زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سوي قاذ نسن تسمى تختارن وقاذ ثني ول منو ثنيا حرصنا بران سوي قاذني قل حكم نسن ميدو فان الغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن بران سكواس 1870 أمن كاذن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان إسكال الجيران تساد الألمان شويت كان يذكر الجيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيان سور البرنس وين يحكي من روايوم نث عباس ناو نبرن غد نوغالر ديالنا نقيت نحكو سلي ديطاي وين ما قارن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قم جانا غيمار يخمم يوفا باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقي تا شي واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونطار الالمان تساقي تا شي واحد ثار بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابري نسقي يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث
ولاش اكو السياسة ما نتعدين تسمى في الجزائرين مرة في نسن من مرة نقول الجزائري مارنيا السافوار فيراك وخدمت زين قال وقتني ديالني تضرا ويديني مارن الجزائر فكاناس إيروميين للدروة أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج دي ثلاثة يقدرن التاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا برين الشيخ المقراني الشيخ حداد يناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرصص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثن النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاك تعاونض اسكر كشد الاخواني او تجمع الغاشي الجهاد وانظر بربي هذا غيعاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا تمزيك ما الزيار كان مازال تزال دغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر ذي العمر يفلق 80 سنة تزوارة يعني يطلع البوليتيك نتا تخضاط نتا الشيخ الشيخ إلا قد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد دوين النظر وسيناري البوليتيك نايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ من طريقة ذي قيم كان الطعام ذا شو ميسا برين الشيخ العزيز نيو انت دنفذري ديجا تيك زوارة يحرص فافا سينيسا فافا إلا قال كشم كطرا ذاكين كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد يرضفد سينا برين يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871 أفغانا بري الخوان السعلامين داخل الصدوق يرنا غرنا نقل سواق نشذن الغاشي غال الجهاد إيه الشيخ محمد غا ساكني مخالف ذي الشيخ حداد أفلومور طريقة ذا شو الدين ثني في سدوك ليثن ذا شو ذي قفايليث أقسيمك داخل ما تحضر دا ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثني يرنا الجهاد يوصد في لاس ربي ذا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكريش كما كنو زميرنا لنا السفانا روميا سد العسية غير كني قارو قيمة برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي يمانيس الشقا الطير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا ثيفا أو ثول يغلظ صقاذ محسوب أماكن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا كيما مثورة أكا كيما نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازنا يتمثل تاكا سيدنا نو ميال الوقت ساير قازنيس واقي بيان سور تسمى أماكن فوق يرقازن واقي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش كبلو زميرنا نغسوف غانا روميا أثا لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي سواحتني أما بيان سور كون دنا تخمم من سيما اسميس الشيخ محمد الحسين واقينيا أماكن يرقازن موثن غنفان وقاذي دي قيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرا بران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذينا راه يقرع زعما ضاث تقرعات ابرا ذا شارع يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيران وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كيكم ما سبر الطريق الشيخ حداد الشيخ المقراني موت ناس 100,000 الغاشين ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي موتنا ك 100,000 كينيا احريش مقران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كيكلا اوروميا سورتو عندي كونسونطرين مليح العسكر فرنسا اما الاربعه نثيرثن الدراع الميزان ادغال القبايل كيكر النفاق كيذكر طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ كويد الاوليه ثنعاونن رحنا لشيخ صحنون ان الناس الى قاقثاون مثل المشايخ اني سايث مثلا ماشي نكيني نحكي من كوانشتاكينيا في سورة الأولية الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن لاني كيرا ما تشاطاس قدام بيان سور دي سواح ثنين ظروميا
ويجي غرنا نورسن ري روميين تواحفسن كتمدينة ناقيك مرة أبارا ويجا ذاكي تواحفسن هكا ذي روميين كيني لاكو ذا الحركة كيني ناون دروسي السن تواحفسن إيمارن ذي ناقي الأربعة أكويث تسوي ناسنا برين إمولا نسن تسوي ناسن لقوثر داخل الحبوس مرة وضنا رثينا إمولا نسن أسيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيك الصور قليك زوم غادي الأربعة يتوحفس الحاج إسماعيل الدورة سي ثورير ثمان قلات نتسا أكو ذي الحاج السعيدي بوذرارن دوك النواث مثلا ماش الحاج اسماعيل ماش الحاج سعيد دوكلنا كنيا قوينا سناوين قوست فنتنيد المجاهدين القبائلي يقلان كثالا ومالو قيذيس نشرطي شريضا نغانتن غاسا كني غموثن مازال غاشي غاتاسن اذكاث نزيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويقا ذي قلنا كويث قل غاشي وان دي قلنا ذي سورك زيكسا فارس فاصون غالمي قزوز من اكويث دي السواح ثانية الشيخ محمد يتغيث الحال قاث حمد ضا شوية كان يقول ديون كشريضا يقود الخبراء ضغا ينايس الشيخ ينايس الشيخ ما زرد شي هدرنا مدن يراي الشيخ ينايس وزري غير شي هدرنا مدن قرناس كراك ورا يمثل دي نفاق الدنوب أفارون الشيخ محمد يراي الشيخ ينايس يغار إنايس أنا أما الشيخ أقرناس لو فاني سيهوي الشيخ أثن سفغا روميا إنايس الشيخ إنايس صاركا إنايس أنا أما الشيخ كيس قارن ينتقد الشيخ إنايس أو هضغا ربي وتفغارا الساقي غير دفغا إنايس هذا سفردانا سردون ينتقيون خوني نث يحيى إنايس أنا أما الشيخ الدو وتروحو دارا وحدي أضغا يدو خونينيا أسمي قضنا رغم كان زرانتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا بارين هدرنا وقاري وان أثايا الشيخ أبرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار المذا مكان أندرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا مي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكر الشيخ يولي في يوثي غيلتا كنيا أكرن الغاشس قزرانا كن أزلنت الزيناس لا تراجون دا شرادينا مي قوال الشيخ نجمعان داكويث ينتقي النايسن نكوسي غد ذا محادي ماشي ذا مضادي عهد غربي اسنا ذريون دي افريد ينجري ورومي اذي عدي ماذا الغاشي ثلو غاس النية ماشي نوانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عهدني هذا المحلة وروميا إديولن سيتي زيوزو إوا كانت سوكسن ويقاذ يتواحفسن ديال الأربعة غير رومينيا ذا الحركان يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلان أكو الدن سوف غنديمار نلورد ري روميين لامار نانا سداو ماك القبايل نانا سداو ماك وين الزلام كوكسوم روحنا الغاشية لا دغاثيراثن ذنوثني قارفن الأربعة أكوين دا كوين زلان كويروميين جنحاشا طفوات الدواران يوراونسن أتشان أبري العسكري روميين أكسو منيا أبري غالمي روان ناسني القفايل كان زند اللور ديال القفايل ناس تتفاصون غتنطلما كوين دي قيمن أبري غاس كيك فرطرا كوي داين الشيخ حداد الله يرحم ربي قوينت روميين رقسمتينا ساعدنت هنا قلت لي بينا الميليتير ذينا يصح كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا يسينا يا روميين جوجني حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا يسكونوا ويان أتحكم 5 سنين أنا كي ربي حكمي 5 أيام
اسميس ندينا كان اسكي قلنا 5 ايام يموت في رحمة ربي ينطل ذينا ذي قسنطينة قارناك ذي غنا وقبل ذي يمثل الشيخ حداد في رحمة ربي ينايس يون ينايس وين الشيخ حداد كتشا الشيخ اين راه يضرونك وراه يكثر ربي امكان مي الزريضان تسوى غلف اكنيا سكر الغاشي غير طراض يرى الشيخ حداد ينايس سكر غامي نفق يوكني غاسكي لهنا ينسكر الطراض يوكني الحاجة ثم زواريت ينسكي لهنا مالا قابل غربي ذنفيا يسرسو غارا يوالنيو ما تسناث يوكنا ذي غفرا كيرانا غذي روميين ناس ذي غلو فانو يزيلنا راني ذا من كيرانا اد يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراون سند وراونا غاد عايشين الوحيد ورت مخلفن ذ قويرة ولا الشقارة مخلفن ثوران كينيا الزيغة ونتجري ليليا ما ذكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارة ما الشيخ محمد الحسين أقوينتا روميان ذا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول أرثا قراني نظلق نازد ما الشيخ حدا تزرم يموت في رحمة ربي ما ذراون سند الشيخ المقراني يموت ما ذراون الشيخ حدا دوارا أقوينتنا لا كاليدونيا الجهني الأستراليا نفنتنا ردينا يقيم وخامن الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شي مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قوردي جوارا الراش نقول دارتا قالا التثويلتنا نسالم تاع جفاون يتمثل أقفل نختم وستو ثارا وين يبغانا تيدير لاشينا كينيا أذيا بوني غورس 5 كود بوسي لاشينا كينيا تسوالا من 3 مليشان تسوالا من 3 مليشان كي تعرف تصرومي ثاكويث مثلا ما غادي لايك ذلي كومونتير نصراجوثن هذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخوص هذا شي فغا مثل دينا حكو مثل هالحاجة ثنكوراجي ميس مثلا متبارطاجي كيلي روزو سوسيو ذا المزيان بيان سور خمم كنا تصوضر وطاس كوي كذا زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكرك كوي كذا دي ابونينا الله شانا كوي كذا كاعونا الله شانا كاع ان شاء الله دانو وياض نقول دار ثقالات تثويلتنا نجاون لهنا التلويث ارثوفات الزلف اللوان أنسو في سوان أي مزغنا كنت مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القفايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكوا كاكينا دابري مولود مع أمريا الساقيني هذا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثينس نتا الشيخ محمد الحسين أثناء رحمة ربي وقبل نفذو غاية ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشانا كيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تريز امبورطون لي كومونتير ايات مثلا اذا غديني مزيكسن ما الا كريكي نخص ناضي شي فغا مثل نحكو مثل هالحاجه ديني مثلها ايوا كنا تقرب لاشاناكي ان شاء الله مثلا ما تبارطاجي ماك لي ريزو سوسيو ذا المزياره تخدم باش تيسينا تصور وطاس الغاشيه باش دارنو لي فيو لي زابوني ان شاء الله ونشكرك كويني دي ابونين الله شاناكيني اسنيني اعطيكم الصحه
او نيفارك ربي خمن صادق لي كومونتير نوان دا شي فغا مثل نحكونا مثل هالحاجة نا تخص ثورا انكرت انا فذوت تماشاهوتنا. الشيخ حداد مثلا الشيخ محمد الحسين ولاش وين ثني السنارة ذلايف هذيك من التاريخ يلي وندا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ من طريقة الرحمانية بيان سور طفار الصوفيزم يقوسن كشم كيلي دي طايا كيني اكويث هي كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزاير شي طاح في اللاوان. الشيخ حداد مثلا الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويت رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن يما قارن الشيخ حداد إلا ذي تدرت وفلان نصدوق أث عباس ثوريث مهني مدني غا كث عباس باش تفهم مالا ودني غا سعيد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غورنا غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن يحكي محمد هو القاضي تقرنات زيادة الجهة نقودا قوسي في ذاك الساري تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناث عباس ثايد لكو ذيك سيطار مات ذاك السار كوث مسيلة البرج الطفار روايوم ناث عباس يحكم المقراني غاثي رحمة ربي الدايرة تقسيطا كيني دغايا إلا المقراني قلا فيرزرا من الكيران قدراني مارني قال قميص المقراني بيان سور هذا الشيخ حداد يقواس قل هنا ادو غالا سلي ديطاي نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلا نزيكس تورد نهو على تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا لي نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية ثيث مثلا زيك دوكل ذا شو اسقد ديكش ما نيروميين توغال فرق طريقة ياكينا ميال الجهة تخدميت إيماني ساكن السن إيمانيس توغال فرق وندنيا فرقيت بيان سور روميا. الشيخ حداد يرسين المقدمين كثمورت القبايل يون ذي ثمورتو فلا قرناش الشيخ أوف القاسم يون ذي جاوون قرناش الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هيشم قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد اسقي قوالا يقوض هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني يتصراي ولاد نتا من الشيخ حداد ولا نتا يسعى الاخوان يفذا يتصراي ذا شو ابارين الاخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارا الميثاقيس خاطر قوارا لازم صغور الشيخ حداد خاطر الميثاق ويتلحقي في كثمورت القبايلي مارنيا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يخدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور ما الشيخ محمد يسلا ابري قرنا سكاكين يهضر فلاس اشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكر تشدو ما نروح تنزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون مكان قرناس ثاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محدر غورس سوا نوثني سوا الطلفة ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا ابرسمي تزران الطلفاني بيان سورو السينارا روحنا تسوفغان ذا شو نتسايف دغار تقورث يرى يونظر هكا ويض هكا كذا مكيسيانا تسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة ابرين تروح الشيخ حداد النايس اثاي لا يونو مهفول اكثنوالت يوهين هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد ارثنوالت يوفا بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ذيك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ افذن هدرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراض
إني سيه تاك غلوراض إنا يا الشيخ حداد ويك يقدمن يا الرئيس الشيخ محمد يقدم يا ربي يا الرئيس دينا يسا محمد كرا يدينار إذا برين الشيخ حداد أري قداشن إنا ياسن إنا ياس تخرطاس وكذا مهبول ويكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد إنا ياس يقارسن كيذ كارا الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإنا مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد إناياس ياش شضف يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي شضفارة ديارن فقارني يزي الشيخ محمد روخونيني إناياس روح هو غادا نسيد كيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو غير الشيخ حداد ديارسو فلاس يقواس ينا الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم أثنى موحات الحسين دير زوارة غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الواعظين الزيار إوا كنا تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في نساكويت إوا كنا نجمع نار الصدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي غاسكي غيكس حرص ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حربنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد اسكي يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسكي يحضر رواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا السلخوان ذا شو السنين تسليت ثمقرات قوى القردة الزيكس بيان سور اسكي قضن سيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارا انتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين انتقو خونيني ناس انا عام الشيخ السيف مقوار الرئيس الشيخ نيزريغ مقوار وتواز قرارا ناس خونيني منزقر قواسي فما كي غادا غيتش انتق الشيخ محمد الحسين ناس مكيه انتقابريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر نزقر ولا ذنكنيا الناس ما نزقر كويس ما يتشايغا غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا غالا سنين الشيخ يقوي واسيف انتقد برا الشيخ محمد الحسين الناس اطفق شوضاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يجرى برا الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس أبرين الخواني طفن كشوضاضيس قمشنا نسن إكشم الشيخ كوماسين زقرن أسقى إنيك إقضنا رتناصفا قواسيف إنيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف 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 يوغال أبريك من الناس زقرن مي قضنا روغماض أسقي زقرنا كني سكاونا كويما نسن أبرين نتقندر الشيخ ناس أسقي ميس تصوغوضا كنداش يقدرانا عنيا يرياسن دينيسن ذا ربي يسمنع سينا بريف غاد الخبار بلي ديوني قروحنا هذي زقار يتسمع نتاي داخل قواسيف نيا داخل قوامان ضغا ينده الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ بري كسيثيت اسقي لحقنا بري غريون مكان دوس الدوق الزولين كملن اسقي قلنا بري غاردينا غار الصدوق وفانت سوا ساكني يروح يقيم يخمم صفات فير الشيخ احداد باش الظالن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس ارنا نار الصف الظلم فير الشيخ حداد يقول الخبار الشيخ حداد ان الناس باللي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان د الخوانيس ان ياسن انت سد يقرب اسقي قلنا بيان سور سلاما الناس دبر الشيخ حداد الناس ثنا ديال الشيخ في القاسم من بوسعاده الناس حذري ماني ذا شو الشيخ حداد يغال رواني قال لنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا الناس محمد الحسين اثن تفضي وبريد من طريقه تاكد لوراض صفارس نتملالت يوع الحال كار الشيخ عاشور نتا دار في نفوس الشور
كثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من الطريقة نتا يتساوين العشور صغور الخوان دي ثمورتيس صغور الغاشي دي ثمورتيس. الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقات بوش الشور. الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور. ينطق الشيخ حداد الناس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقال إيه أحقات الزان ذي محزان ذكريت عزرني ثران أي خامة الحسين الرشورثنا ربان. يا الشيخ محمد الناس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إميت حمرضات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر وسيف أذفلاغي تيزي وإلا نسيثي إكسية. أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميتي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد ينايسني الخوان ينايسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نثيور زناك ينايس داين طفان سور نانسيه أبران الشيخ محمد ينايك يزوي مانيس يضقريتناكو اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابران ثاي موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاثية إذ قريت الشيخ حداد ينايس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الخوانيك إكساس قيريو الرياض تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينطق غور الشيخ حداد ينايس روح أكين غربي ذا منقور. يا الشيخ محمد ينايس هذي جعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوة نسن فغطي سنات. الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بينسر قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكربرين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تم قرات ينطق الشيخ ايون قال اخوان الشيخ حداد النايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس اني سكر الدويل السن اني يخسر الحال بيان سور اسكي قضن في عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الاخوان كوكران تميز المزقر نالا ماذا الشيخ يدمد سبع القاشن ديال القاعة ويش ثمانية يجري السيميس يخدم هكاكي يحبس واسيف يرس اما كنيمو يحمل لا أضاين تقشيخيني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزقر أبرا نزقرن ورفزيقين إما قضنا الجهة النظام إيكر الشيخ يسوس القاشني قلين قميس أسقيا قرا القاشني قميس يوغال واسيفة كني قلا ماذا خونيني الشيخ حداد إني يساق لكوني تزقر مثورة من عام نكذكر غاد وغالا اسميك شموخونيني الشيخ حداد أردخل قواسيف إكري قوث واسيف أثي وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده واسيف سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني ثلاثة ذيكال أثي وين أثي ديار أثي وين أثي ديار ألميتيس ثلاثة ذاين يزقر اسميك زقر أبرين خونينيا إن تقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغي ذي إن تقدر الشيخ محمد ينيسا لا نيسو تاري غير ويثيو روحو غالر الشيخ كذي لهنا يغال أبرا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقر سيفور نفسي ماشي الجهة اللي حكومة الزرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي السياسيين تسيسن زرام وغن تامور السياغي لي روميين في الطرق
ذا شو القبائل جاناس لا عادة نسن أكن تسلحونا أكن سنيهوا غاد حكمنا أكن سنيهوا قلا عادة نسن ذا شو نوثنيا لا دان الراي ذنوثنيا غير تخدم تسيس كان تسيس زعما الرن الحكم في العرش ذا شو الدخيل ديما نسن سويقاد نسن تسمى تختارن وقاد اثني ولمن نوثنيا حرصنا بران سويقاد الحكم نسن ميدو فان الغاشين غيمارني ما نسن سواكفلن بران سكواس 1870 أمن كاذن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان يسكر الكيران تساد الألمان شويت كان يذكر الكيران تتواغل بيان سور فرنسا ذي الوقتني بيان سور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيان سور البرنس وين يحكي من روايوم ناث عباس ناو نبرن غد نوغالر ديالي نقيت نحكو سلي ديطاي وين ما قرن بيان سور الشيخ المقراني قلند الباشا قمجانا غيمار يخمم يوفى باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقي تا شي واحد كان يقلقني مي فرنسا كونطار الالمان تساقي تا شي واحد راه بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثرزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابرينغاس يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث ولا شكو السياسة يمارني تعديني تسمى في جزائرين مرة في نسمى مرة قال الجزائري مارني الصافوار في راك وخذ نتزي قال وقتني ذاني تضرا ويذيني مارن الجزائر فكاناس إيروميين للدروان أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج دي ثلاثة قدران التاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا بران الشيخ المقراني الشيخ حداد يناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرجص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثن النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاك تعاونض سكر كشد الاخواني او تجمع الغاشي الجهاد ونظر بربي هذا غيعاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا ذا مزيك ما الزيار كان مازال تزال دغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر ذي العمر يفلق 80 سنة تزوارة يطلع البوليتيك نتا تخضاط نتا الشيخ الشيخ إلا قاد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد وين النظر والسيناريو البوليتيك نايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ مطارقة ذي قيم كان الطعام ذا شو مي سابرين الشيخ العزيز نيو انت دنو في ذري ديجا تيك زوارة يحرص فافاس ينيسا فافا إلا قال كشم كطرا ذاكين كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد يرضفت سينا برا يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871 أفغانا برا الخوان السعلامين داخل الصدوق يرنا غرنا نجلس واق نشذن الغاشين غال الجهاد إيه الشيخ محمد غاسكني مخالف ذي الشيخ حداد أفلومور طريقة ذا شو الدين ذني في سدوك ليثن ذا شو ذي قفايليث أقسيمك الداخل ما تحضر دا ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثنيا يرنا الجهاد يوصد في لاس ربي لا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكريش كما كانوا زميرنا لنا السفانا روميا سد العسية غير كني قارو يقيم برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي يمانيس الشقا طير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا فيفا أو ثول يغالظ صقاذ محسوبة ما كن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا كيما مثورة أكا كيما نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازنا يثمثل تاكا سيدنا نو ميال الوقت ساير رقازنيس واقي بيان سور تسمى أماكن فوقني يرقازن واقي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش كبلوز ميرنا نسوف غنا روميا أثان لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي شي واحد
اما بيان سور كي وندنا تخمم من سيمو اسميس الشيخ محمد الحسين واقيني اما كنا ركاز نموثنا غنفان وكذا يقيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرا بران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذينا راه يقرع زعما الله تقرعات ابرا ذا شاري يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيرا وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كي كوماسا بارطرد الشيخ حداد الشيخ المقراني موثنا زن 100,000 الغاشي ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي موثنا ك 100,000 كينيا احريش مقران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كي قلا اوروميا سورتو عندي كونسونطرين ملاح العسكر فرنسا ام الاربعه نثيرثن الدراع الميزان الدغال القبايل اسكي كر النفاق اسكي كر طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ كويد الاولياء ثنعاونن رحنا لشيخ حنون ان الناس الى قاقثاون مس المشايخ اني سايث مثلا ماشي نكيني يحكي من كونشتا كينيا في سورة الاولياء الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن لان كيرا ما تشاطاس يقدم بيان سور دي سواح ثنين ذو روميا ويجي غارنا نورسنا ري رومين تواحد سن كثمدينا ناقيك مرة ابارا ويجي ذاكيك تواحد سنا كان ذي رومينا كيني لاكو ذا الحركة كيني انا ندروسي سن تواحد سن ايمارن ذي ناقل 4 اكويث تساوي ناس نابرين إمولا نسن تساوي ناس القوثر داخل الحبوس ما راوضنا رثينا إمولا نسن السيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيك الصور قليك زوم غادي الأربعة يتوحبس الحاج إسماعيل الدورة سي ثورير 8 قلات نتساقو ذي الحاج السعيد يفو ذرارن دوك النواث مثلا ماش الحاج اسماعيل ماش الحاج سعيد دوكلنا كنا كوينا سناوين يقوست فنتنيد المجاهدين القبائلي يقلان كثالا ومالو كيذيس الشرقية شريضا نغانتن غاسا كني غموثن مازال غاشي غاتاسن اذكاثن زيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويكا ذي قلنا كويث قل غاشي وان دي قلنا ذي السورك زيكسا فارس فاصون غنمي قزوز من كويث دي السواح ثانية الشيخ محمد يتغيث الحال قاد حمد ضاع شوية كان يقول ديون كشريضا يقود الخبراء ضغاي ناس الشيخ يناس الشيخ ما زرد شي هدر مدن ويري الشيخ يناس وزري غير شي هدر مدن قرناس كرا كورا مثل دين فاق الدنوب افارون الشيخ محمد يري الشيخ يناس يغار الناس انا اما الشيخ اقرناس لو فاني سيهوي الشيخ اثن السفغة روميا هنا الشيخ هنا يسي صاركا هنا يسنا اما الشيخ كيس قارن انت قد الشيخ هنا ياس او هذا غربي وتفغارا الساقي غير ذفغا هنا يسا ذا سفردان سردون انت قيون خوني نث يحيى هنا ياس انا اما الشيخ اذدو وتروحو دارا وحديك اذغاي الدوخونينيا اسمي قضنا رغم كان زرنتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا بارين هدرنا ويقاري وان اثايا الشيخ ابرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار الميذا كان انديرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا يمي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكا الشيخ يولي في يوثي غيلتا كنيا اكرن الغاشس قزرانا كن ازلنت الزيناس لا تراجون دا شراديين مي قوال الشيخ نجمعان داكويث ينتقي نايسن نكوسي غد ذا محادي ماشي ضم ضدي عهد غربي اسنا ذريون دي افريد ينجري وروميا اذي عدي
ماذا الغاشية ثلو غاس النية ماشي نوانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عاثنيا هذا المحلة وروميا إديولن سيتيزي وزو إوا كنا تسوكسن ويقاذ يتواحفسن ديال الأربعة غير رومينيا ذا الحركان ديال يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلان أكو مدن سوفان ديمار لورد روميين لامر نانسا داوماك القبايل نانسا داوماك وين الزلام كسوم روحنا الغاشية لا دغاثيراثن دنوثنيك قارفن ذنوثنين قارفن الأربعة أكوين دا كوين الزلان كوي روميين جنحاشا طفوات الدواران يوراونسن أتشان أبري العسكري روميين أكسو منيا أبري علمي روان نسني القبايل كان زند اللور ديال القبايل ناس تتفاصون غتنطل ما كوين دي قيمن أبري ناس كيك فرا ذا كوي داين الشيخ حداد الله يرحم ربي كوينت روميين رقسمتينا ساعدنت دينا قلت لي بينا الميليتير ذينا يصح كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا يسينا يا روميين جوج حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا يسكونوا ويان أتحكم 5 سنين أنا كي ربي نحكم هي 5 أيام اسميش ندينا كان اسكي قلنا 5 أيام يموت الله يرحم ربي ينطل ذينا ذي قسمطينا قارناك ذي غنا وقفل ذي مثل الشيخ حداد الله يرحم ربي ينايس يون ينايس وين الشيخ حداد كتش الشيخ اين راه يضرونك وراه يكثر ربي ام كان مي الزريضه نتسوا غلف اكنيا سكر الغاشي غير طراض يا راه الشيخ حداد ينايس سكر غامي نفق يوكني غاسكي لهنا يسكر الطراض يوكني الحاجة ثم زوارثين يسكي لهنا مالا قابل غربي ذنفيا يسرسو غاري يوالنيو ما تسناث يوكنا ذي غفرة كيرانا ذي روميين ناس ذي غلو فانو يزيلنا راني ذا من كيرانا اد يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراون سند وراونا غاد عايشين الوحيد ورت مخلفن ذكويرا ولا الشقارة مخلفن ثوران كينيا الزيغة ونتجري ليليا ما تكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارا ما الشيخ محمد الحسين أكوينتي روميين ذا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول أرثا قراني نضلقناست ما الشيخ حدا تزرم يموت الله يرحم ربي ما ذراون سند الشيخ المقراني يموت ما ذراون الشيخ حدا دوارا و أكوينتنا لا كاليدونيا الجهني الأستراليا نفنتنا ردينا يقيم وخام الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شي مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قولدي جوارا الراش نقول دارتا قارا التثويلتنا نسالم تاع جفاون يثمثن أقفل نختم وستو ثارا وين يقفغانا تيدير لاشينا كينيا أذ يابوني غورس 5 كود بوسي لاشينا كينيا تسوالا من 3 مليشان تسوالا من 3 مليشان قد تعرف تصرومي ثاكويث مثلا مغلي لايك ذلي كومونتير نصراجوثن هذا غديني مزيكسن ما إلا كريكين خوص هذا شي فا مثل دينا حكو نا مثل هالحاجة غثون كوراجي ميس مثلا متبارطاجيم كيلي روزو سوسيو ذا المزيان بيان سور خم كنا تصاوض رواطاس كوي كذارين زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكر كوي كذي ديابونين الله شانا كوي كذي كاعون الله شانا كاع ان شاء الله دانون وياض نقول دار ثقالات تثويلتنا نجيو لهنا التلويث ارثوفث
الزول في اللوان أنسو في يسوان أي مزيغنا كون دا مثلام غلاشان أما شاهو الساقيني أنو غالت شوية أروم زروي تمورت الجزائر بيان سور تمورت القفايل تمزغا كويثون جينيرال يونواس أقوسان أقوم زروي أيا قارد نحكو كاكينا دابري مولود مع مريا الساقيني هذا وند نحكو تايا ثمثان أفتقسيط الشيخ حداد تمليلي ثيناس نتا الشيخ محمد الحسين أثناء رحمة ربي وقبل نفذو غاية ثمثن تقسيطنا تماشاهوتنا وين يفغان أذ يعاون لاشانا كيني إوا كنا تيثير أذ يابوني غورس مثلا مغلي لايك مثلي كومونتير سي تري امبورطون لي كومونتير ايت مثلا اذا غديني مزيكسن ما إلا كريكي نخص ناضي شي فغا مثل نحكو مثلها الحاجة ديني مثلها إوا كنا تقرب لاشاناكي إن شاء الله مثلا ما تبارطاجي ماك لي ريزو سوسيو ذا المزيارة تخدمن باش تيسينا تصل تصور وتصل غاشية باش دارنو لي فيو دي زابوني إن شاء الله ونشكرك كرا كويني دي ابونين الله شاناكيني السنين أعطيكم الصحة أو نيفارك ربي خمن ثاد قلي كومونتير نوان دا شي فغا مثل نحكونا مثل هاي الحاجة نا تخص تورا نكرت أنفذو تماشاهوتنا الشيخ حداد ذايث مثلا الشيخ محمد الحسين ولاش وين ثني السنارة ذلايف هذيك من التاريخ يلي وندا شي يخدم كي حياتيس ذا الشيوخ من طريقة الرحمانية بيان سور طفار الصوفيزم يقوسن كشم كيلي ديطايا كيني أكويث كينا ناثيد كانت بلوس تسمح من الزاير شي طاح في اللوان الشيخ حداد يتمثل الشيخ محمد هذا الشيخ حداد إيهين ذي ثالث نين يكشم تشوفا محمد ذات الحسين يعقل هذه طفر طريقة رحمانيث ذا شو سي 1875 دساون أقرويط رحمانيث هذا محمد مزيان يحداثن هما قارن الشيخ حداد إلا ذي الدرس وفلان نصدوق أث عباس ثوريت مهني مدني غا كث عباس باش تفهم مارا ودني غا سعيد لنا غاين النظن خاطر أيا عدان ثمورت القفايل يون ليبوكا كنيا الجهة ثفلاتي قلنا كاكي غور غا قلنا فذران جرجر قوسي في عباس ذا ساون إيجاون طفارن روايوم دوكوكو إسقارن يحكي محمد هو القاضي ثقرنات زيادة الجهة نقودا قوسي في ذاك الساري تسمى قوسي في عباس ذاك السار الجهة ناث عباس ثايد لكو ذيك سيطار ماد ذاك السار كو تمسيلة البرج الطفار روايوم ناث عباس يحكم المقراني غاثي رحمة ربي الدايرة ثلاثة قسيطة كيني دغايا إلا المقراني قلا فيها زرا من الكيران قدراني مارني قال قميص المقراني بيان سور هذا الشيخ حداد يقواس قل هنا ادو غالا سلي ديطاي نحكوها في ليستوار تمورت القبائل في لي روايوم كي قلا نزيكس تورد نهو لا تقسيط لا تسمح فلانا توجور تشكايا سيلينا نيكدوطا كان هيستوريك نرنوتيت ذا شو طريقة رحمانية ثيث زيك دوكل ذا شو اسقديك شما نيروميين توغال فرق طريقة ياكينا ميال الجهة خدميت إيماني ساكني السن إيمانيس توغال فرقي وندنيا فرقيت بيان سور روميا الشيخ حداد يرسل المقدمين كثمورت القبايل يون ذي ثمورتو فلا قرنا الشيخ أوف القاسم يون ذي جاوان قرنا الشيخ محمد دوم الجبار تدارثنا هشام قاث يحيى ذا شو الشيخ محمد أسقي قوالا يقول هذا يشقخ ولاد نتا يفذا لا يتاكل وراض يعني تصرا ولاد نتا مش الشيخ حداد ولا نتا يسعى الاخوان يفذا يتصراي ذا شو غابارين الاخوان سيدي حمدوم الجبار قارناس الشيخ محمد ويجيو زارة الميثاقيس
خاطر قوارا لذن صغور الشيخ حداد خاطر الميثاق ويتلحقي في تمورت القبايلي مارنيا نتا يكر يرزا الميثاق كي يروح يخدم شغل ايمانيس الشيخ محمد الحسين بلا شوار الشيخ حداد بيان سور. باش الشيخ محمد يسلا بريق قرناس كاكين يهضر فلاس نشتاقين اسمي يكسلا هضر فلاس الشيخ محمد يكر ينايسني الخوانيس اكرت تدو ما نروح نزور الشيخ حداد اسمي قضنا الصدوق ريون مكان قرناس ثاغوراس وفان دينا يوث تنوالت تناول نزيكس الطلفة ذا شو وريكش محدار غورس سوا نوثني سوا الطلفة ذا شو الشيخ محمد يكشمار دينا أبرسمي تزران طلفاني بيان سورو السينارا روحنا تسوفغان ذا شو نتسايف دغار تقورت يرى ونظر هكا ويض هكا سكذا مكيسيانا تسوفغان نوثني وزميرنا راه الطلفة أبرين تروح الشيخ حداد النايس أثاي لا يونو مهفول أكثنوالت يوهين هذا غدي يفا يروح الشيخ حداد ارثنوالت يوفا بري الشيخ محمد ينطق الشيخ حداد ينايس محمد ديك الشاية ينطق الشيخ محمد ينايس زنك يا الشيخ أفضل هدرن ينايس الشيخ حداد محمد الحسين سليغ تاك ظلوراض ينايسيه تاك غلوراض يا الشيخ حداد ويكي قدمان يا الرئيس الشيخ محمد اقدم يا ربي يا الرئيس دينا يسا محمد كراي دينار إذا برين الشيخ حداد أري قداشن ينايسن ينايس تخرطاس وكذا مهبول ويكا ذيك حضرن دينا إلا يونزكسن يطفر الشيخ محمد ينايس يقارسن كي ذكر الدوغ أبرين تقد الشيخ حداد يساوالا سياغ وغالد وإنا مازالت يطفر ذي الشيخ ينطق الشيخ محمد ينايس يا الشظف يواسف عباس لدى سيف عباس مي حملت ماشي الشظف راه تديرن فقارني يزي الشيخ محمد روخونيني ينايس روح هو غادا نسيد كيض يوغال الشيخ محمد يتروح هو راه الشيخ حداد ذي يرزو فلاس يقواس ينايس الشيخ حداد الشيخ وفي القاسم أثنى موحاث الحسين دير زوارة غير ذاك غورنا نتا يوع الحال الشيخ محمد يتساغ الحال يجمع الواعظين الزيار إوا كنا تياوين الشيخ حداد السني ديجا الشيخ حداد يشقع المقدم في نساكويت إوا كنا دنجمع نرس الدوق انشتاقيني من المقدرة اكزاكتو نزري وارا قارنا كان بلي نسقي نكس حرص ميسن الشيخ حداد قارنا الشيخ عزيز باش ذكر هذا حرفنا روميا بيان سور قميل 871 الشيخ محمد اسقيت يقول الخبار ايش قال الشيخ محمد في القاسم ينايس يا غندوكل اسقيت يحضر ارواح يفرذع وقداش سردون يركب الشيخ داني ذا ستة الخوان ذا شو السنين تسليت ثم قرات قوال قردة الزيكس بيان سور اسقي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل بيان سور فانا سيفو تواز قرارة ينتقيون قال اخواني ناس الشيخ محمد الحسين ينتقو خونيني الناس انا عام الشيخ السيف مقوار الرئيس الشيخ نيزريغ مقوار ويتواز قرارة الناس خونيني منزقر قواسي فما قينا ذا غيش ينتق الشيخ محمد الحسين يناس مكيه ينتقى بريون خوني ناس الشيخ ناس ما زقر ذنزقر ولا ذنكنيا الناس ما نزقر كويث ما يتشايغ غيتشاكو كنت تجارت زقر واحد كانوا على سنين الشيخ يقوي واسيف ينتقى برا الشيخ محمد الحسين الناس اتفق شوضاضيو الناس دا شو قمشتال نوان اتونسيو زيون ويتي دي تسلين الا ما نزقر يجرى برا الشيخ ثلاثة عاقين تسمار قيميس أبرين الخواني طفن كشوضاضيس قمشنا نسن إيكشم الشيخ كوماسين زقرن أسقى إنيك إيقوض نار تناصفا قواسيف إنيك الشيخ تركبيت لي حالا يكوماسين يتعقيض لطيف لطيف لطيف
يوغال ابري كمل الناس زكار المي قضنا روغماض اسكي زكارنا كني سكاونا كيما نسن ابري نتقن دار الشيخ ناس اسكي امي تصوغوضا كنداشي قضرانا عنيا يرياسن دينياسن ندعا ربي يسمنع سينا بريف غاد الغبار بلي ديوني قروحنا هذي زكار يتسمع نتاي داخل كواسيف نيا داخل كوامان ضغا ينده الشيخ محمد الحسين يوزل الشيخ ابري كسيثيت اسقي لحقنا بري غريون مكان داو صدوق الزولين كملن اسقي قلنا بري غاردينا غار صدوق وفانت سوا سوا ساكنين يروح يقيم يخمم صفات دفير الشيخ احداد باش الظالن هذا الشيخ محمد الحسين د الخوانيس ارنا نار الصف الظلم دفير الشيخ احداد يقول الخبار الشيخ احداد ناس بلي مثلا الشيخ محمد الحسين يقول دياون تسان د الخوانيس إن ياسن انت سد يقرب اسقي قضنا بيان سور سلاما إن يصدبر الشيخ حداد إن يسثنا ديال الشيخ في القاسم من بوسعادة إن يصحى ريماني ذا شو الشيخ حداد يغال رواني قلنا كنا جالس نديجي غادي الحكا كنا إن ياس محمد الحسين أثن تفضي وبريد من طريقة تاكد لوراد صفارس نتملالت يوعى الحال كار الشيخ الشيخ عاشور نتدر تنفوس الشور يكاثطس دي الشيخ محمد يقارس يفغ القوانا من الطريقة نتساوين العاشور صغور الخوان دي ثمورثيس صغور الغاشي دي ثمورثيس الشيخ محمد يزرع ينيسي الشيخ حداد الشيخ عاشور بركة العاشور وحقه بوش الشور الشيخ محمد ما يتشال عاشور أي خاميك يا حداد أدي قيمة له يشور ينطق الشيخ حداد الناس يا محمد رواية قد روحاض أتبغيض نمسنقال إيه أحقات الزان ذي محزان ذكري تعزرني ثران أي خامة الحسين الرشورث ربان يا الشيخ محمد الناس وحقي مغبان ذي محزان ذوي ذي الزان إمي تحمل ذات وخزان أزلغي ضارنيو أزقر واسيف أدفلاغي تيزي وإلا نسيثي إكسية أبر الشيخ محمد يغلي تركفيت لي حالا أسميثي زرنا كني الشيخ حداد إنيسي الخوانيس أطفوثت أرستت أطفانت الشيخ محمد يغلي ذي القاعة ينطق الشيخ حداد ينايسني الخوان ينايسي الخوان أرستت دورت الشيخ محمد ينطق الداروي قال نثيور زناك ينايس داين طفال سور نانسيه أبران الشيخ محمد ينايك يزوي ماني سيض قريتناك اسمي غيقر الشيخ محمد داين إكس دابران ثاي موسيقى يصور ديني إذا كان مدن ذي الوعاذية إذ قريت الشيخ حداد ينايس أثني ذي الثمانيك أثني ذي الثمانيك أثنى ذي الخوانيك إكساس قيريو الريغ تريريك عهد غربي ورنسيغ ذي قواكاليك ينتقور الشيخ حداد ينايس روح أكين غربي ذا منقور يري الشيخ محمد ينايس هذي يجعل ربي خاميك ذا خريب أزكاك ذا غريب لا ضاد في رواكنيا دعوات نسن فغطي سنات الشيخ محمد الحسين ودي جوارا الراش ما الشيخ حداد يموت بيان سور قسمتين ذا غريب ماذا خامس يغال ذا خريب يكربرين الشيخ محمد هذا يروح انت مازال كان كني نعاون السنين تالي تمقرات ينطق الشيخ ايونا قال اخوان الشيخ حداد ينايس باردون ينطق الشيخ حداد ريون قال اخوان دا جلس إني سكر الدويد السنينيس يخسر الحال بيان سور اسكي قضن ساسيف عباس وفانت يحمل يكال قماصة قماض يحبي سار زياديك زاد الاخوان كوكران تميز المزقر نالا ماذا الشيخ يدمد سبعي القاشن ديال القاعة ويس ثمانية يجري السيميس يخدم هكا يحبس واسيف يرس
أما كني مو يحمل لا أضغين تقشيق إني سكرتو الخواني سكرتو راه غنزكر أبرا كر نزكرن ورفزيين إما قضنا الجهة النظن إيكر الشيخ يسوس القاشني قلين قميس أسقيا أقدر القاشني قميس يغال وسيفة كني قلا ماذا خونيني الشيخ حداد إني يسقل كوني تزكر مثورة منام نكذكر غاد وغالا اسمك شموخونيني الشيخ حداد أردخل قواسيف إيكر يقوث واسيف أثيا وين أثي الزرين ديالي الشيخ هذي نده وسيفة سقر قريثيد وسبلارنا الشيخ فلاك ربي أكني ثلاثة ذيكال أثيا وين أثي ديار أثيا وين أثي ديار ألميتي ثلاثة ذايني زقر اسميك زقر أبرا خونينيا إن تقدر الشيخ محمد ينيسيه الشيخ محمد لقد دوغي ذيك إن تقد الشيخ محمد ينيسالا نيسو تاري غير ويثيو روحوا غالا الشيخ كذي لهنا يغالا برا الشيخ محمد دوار الخوانيس إني صغرو ثندي تهدر من زقراسي فور نفسي ماشي الجهة اللي حكمت زرام إيروميين خدمن مليح السياسة ذي سياسيين تسيسن زرام وغنتا مورثسية غير الإيروميين في الطرق دا شو القبائل جاناس لا عادة تنسن أكنا تسلحونا أكني سني هو غاد حكمنا أكني سني هو قلا عادة تنسن دا شو نوثني لا دان الراي ذنوثني غير تيخدم تسيس كاني تسيس زعما الران الحكم في العرش دا شو الدخيل ديما نسن سوي قاذ نسن تسمى تختارن وقاذ ثني ول منو ثنيا حرصنا بران سوي قاذ الحكم نسن ميدو فالغاشين غيمارني ما نسن سوا كفلن بران سكواس 1870 أمن كاذن فرنسا نابليون لومبرور نابليون طروان يسكر الجيران ساد الألمان شويت كان يذكر الجيران تتواغل في بيانسور فرنسا ذي الوقتني بيانسور إلا الشيخ الحاج محمد ثم قران بيانسور البرنس وين يحكي من روايوم ناث عباس ناو نبرن غاد نوغالر ثياني نقيت نحكوس لي ديتاي وين ما قرن بيانسور الشيخ المقراني قلند الباشا قم جانا غيمار يخمم يوفا باللي ما بغانيش دايرين سوفغان فرنسا تساقيت شي واحد كان يقلقني مي ثارس فرنسا كونطار الالمان تساقيت شي واحد ثار بارافوتين تشوفها نزيك ذي شي واحد مي ثارزاك فرنسا ذي غنا الحكومي مار نغورسن يوغال كسنتي الميليتير يوغال سيفيل وغال نابرينغاس يوغال الحكم سيفيل يمارني تكمل ثواغيث ولا شكو السياسة يمارني تعديني تسمى في جزائرين مرة في نسمى مرة قال جزائري مارني الصافوار في راك وخذنا نتزين قال وقتني ذاني تضرا وذايني مارني الجزائر فكاناس إيروميين للدروان أمنو ثنيا وغالنا منو ثنيا ديريكت دينا غير لاباج تي ثلاثة يقدرن التاريخ الجزائر إيه الشيخ المقراني يرفد تعلمت يحوج الغاشية باش هذا يخدم الكيرة يا برين الشيخ المقراني الشيخ حداد يناياس الطلايض الشيخ فرنسا ثرصص الألمان وقيلات قضد الساعس يوكنثنا النار ثورا الشيخ حداد ما هذاك ربي غاخ تعاونض اسكر الشد الاخواني او الجماعة الغاشي الجهاد وانظر بربي هذا غيعاون الشيخ يقيم يتسكن كن لورا تمزيك ما الزيار كان مازال تزال مدغورس الشيخ حداد ذي تزوارة نتسمقر في العمر يفلق 80 سنة تزوارة يطلع البوليتيك نتا تخضاف نتا الشيخ الشيخ إلا قد يكمل ذي الشيخ ويزمير يطرد دوين النظر والسيناري البوليتيك نايكرا الشيخ حداد ديالنا إنوا ذي قيمة كني قلا كان الشيخ من طريقة ذي قيم كان الطعام ذا شو ميسا برين الشيخ العزيز نيو انت دنو في ذري ديجا تكبتا زوارا يحرص فافا سينيسا فافا إلا قال كشم كطرا ذاكي كشم الجهاد أن فرنسا الواقي ذي الوقتيس إكرا برا الشيخ حداد يرضفد
سينا أبرين يفكا لامري الخوانيس أسن 8 يوليو 1871. أفغان أبري الخوانس تعلامين داخل الصدوق يرنا غرنا نجلس واق نشذن الغاشين غال الجهاد. إيه الشيخ محمد غاسكني مخالف ذي الشيخ حداد في الأمور الطريقة ذا شو الدين ثني في سدوك ليثن ذا شو ذي قفايليث أقسيميك نداخل ما تحضر دا ثالوف ثغار فرا بيان سورة مسامح ذي ذا سلامة تعدى ثالوف ثنيا يرنا الجهاد يوصد في لاس ربي. لا شو قروين الشيخ محمد الحسين يكريش كما كانوا زميرنا لنا السفانة روميا سد العسية غير كني قارو قيمة برا الشيخ محمد الحسين يتسمح بار ذي إيمانيس اش قاع طير الشيخ حداد ذا سينيا إزم سيلغا فايفا أو ثولو يغال ذا صقاذ محسوبة ما كن دوني تورث النقلاف وذي لنزيك ذي رقازن موثن أكا قيمة مثورة أكا قيمة نتخمم قارس رقازن موثن نتسان غاس موثن يرقازن يتمثل تقا سيدنا نو ميال الوقت ساير رقازنيس واقي بيان سور تسمى أماكن فوق يرقازن واقي تخمم الشيخ محمد الحسين يكريش كبلو زميرنا نغسو فغانا روميا أثان لوبينيون الشيخ محمد الحسين دي سواحتني أما بيان سور كون دنا تخمم من سيما اسميس الشيخ محمد الحسين واقيني أماكن يرقازن موثن غنفان وقاذي دي قيم زعما ثورا ورزميرني كرا اسميك زرابران الشيخ محمد الحسين ناسي في حمال ماشي ذاينا راه يقرع زعما ضاثي تقرعات ابرا ذا شاري يخدمو يساوي ورا الشوا يجا الخوانيس اختيارا ورسنيني روحت تخمل كيران وسنيني خاطي غيقيم نوتر لاحظوا ناس كيكم ما سبارتر الشيخ حداد الشيخ المقراني موت ناس 100,000 الغاشين ذي السواح ثنيا بيان سور كويكي قموتنا ك100,000 كينيا أحريش مقران ذي القبايل بيان سور زيني ثمدينين دي فيلاجين كيقلا أوروميا سورتو عندي كونسونطرين مليح العسكر فرنسا أما الأربعة نثيرثن الدراع الميزان الدغال القبايل اسكي كير نفاق اسكي كير طرا ذا كيني كارنا فرنسا فغان المشايخ اكويد الأولية اثنعاونن روحنا لشيخ وصحنون ان الناس الى قاقثاون مس المشايخ اني سايث مثلا ماشي نكيني يحكم من كوانشتاكينيا في سورة الأولية الشيخ محمد دايلات بيان سور قال غاشي نظن اللي كيرا ما تشاطاس يقدم بيان سور دي سواح ثنين ذو روميا ويجي غارنا نغورسنا ري رومين تواحد في سنك مدينة ناقيك مرة أبارا ويجي ذاكيك تواحد في سنة كان ذي رومينا كيني لاكو ذا الحركة كيني أنا وندروسي السن تواحد في سنة إيمارن ذي ناقل 4 أكويث تسوينا سنا برين إمولا نسن تسوينا سن القوثر داخل الحبوس ما راوضنا رثينا إمولا نسن أسيول نداو الصور الفلانية المايرة دوال أصدقرنا وين نيكسور قليكزوم غادي الأربعة يتوحفس الحاج إسماعيل الدورة سي ثورير 8 قلات نتسا أكد الحاج السعيد بوذرارن دوك النواث مثلا كماش الحاج إسماعيل كماش الحاج السعيد دوك لنا كنا أكوينا سناوين يقوست فنتنيد المجاهدين القبائل يقلان كثالا ومالو جيذيس الشرقية شريضا نغانتن غاسكني غموثن مازال غاشي غاتاسن اذكاثن زيكسن اكزمنتن ديفتاتنا مرة فاصون ويكا ذي قلنا كويث قل غاشي وين دي قلنا ذي سورك زيكسا فارس فاصون غنمي قزوز من اكويث دي سواح ثانية الشيخ محمد يتغيث الحال قاث حمد غاشويا كان ذي قل ديون كشريضا يقود الخبراكي ضغاينا ياسي الشيخ ينايس الشيخ ما زرد شي هدرنا مدن ويراي الشيخ ينايس وزري غير شي هدرنا مدن قرناس كراك ورا يمثل دي نفاق الدنوب افارون الشيخ محمد يراي الشيخ ينايس يغار ينايس انا اما الشيخ اقرناس لو فاني سيهوي غي الشيخ اثن السفغا روميا
هنا الشيخ هنا يسي صاركا هنا يسنا ما الشيخ كيس قارن انتقد الشيخ هنا ياس او هضغ ربي وتفغارا الساقي غير ذفغا هنا يس هذا سفردان سردون انتقيون خوني نث يحيى هنا ياس انا ما الشيخ الدو وتروحو دارا وحدي اذغا يدو خونينيا اسمي قضنا رغو مكان زرانتي دلغاشي عقل الشيخ كوماسينا بارين هدرنا ويقاري وان اثايا الشيخ ابرمي قوقوض ير الشيخ فوساردون يروح فوضار الميذا مكان انديرسن سيني مسلاخنيا سين وثمثنيا الحاركانيا في وندحكا كنيا يمي روحنا كنا ذاوين عاوين ينغانا كنيا يوفان قزوز من مرة تشوف درنا مرة قزوز من مرة ولا نسيت نتطفض هكر الشيخ يولي في يوثي غيلتا كنيا اكرن الغاشس قزرانا كن ازلنت الزيناس لا تراجون دا شراديين مي قوال الشيخ نجمعان داكويث ينتقي نايسن نكوسي غد ذا محادي ماشي ضم ضدي عهد غربي زنا ذريون دي افريد ينجري ورومي اذي عدي ماذا الغاشي ثلو غاس النية ماشي وانا ديني الشيخ كنا ديني الشيخ نارا يخدم الشيخ ماذا زكاني نصلاني الفورة دي تنطيح ذك غزران عاثنيا هذا المحل وروميا اديولن سيتي زيوزو إوا كانت سوكسن ويقاذ يكتواحفسن ديال 4 يري رومينيا ذا الحركان ديال يتساغ السنين يتساغ الحالة السنين ذا العيد زلان اكو مدن سوفان ديمار نلورد ري روميين لامار نانا سداو ماك القبايل نانا سداو ماك وين الزلام كسوم روحنا الغاشية لا دغاثيراثن ذنوثني قارفن الأربعة أكوين دا كوين الزلان كوي روميين جنحاشا طفوات الدواران يوراونسن هاتشان أبري العسكر روميين أكسو منيا أبري الميروان نسني القفايل كان زند اللور ديال القفايل ناس تتفاصون تنطل ما كوين دي قيمن أبري ناس كيك فرطرا ذا كوي داين الشيخ حداد الله يرحم ربي كوينت روميين رقسمتينا ساعدنتينا قلت لي بينا الميليتير ذينا يصح كمان قسمتينا قلت لي بينا الميليتير 5 سنين الحبس ذينا يسينا يا روميين جوجني حكمنا كن فلاس 5 سنين إنا شكون ويان أتحكم 5 سنين أنا كي ربي نحكم هي 5 أيام اسميش ندينا كان اسكي قلنا 5 أيام يموت الله يرحم ربي ينطل ذينا ذي قسمطينا قارناك ذي غنا وقفل ذي مثل الشيخ حداد الله يرحم ربي إنايا سيون إنايا سوينا الشيخ حداد كتشا الشيخ أين راه يضرونك وراه يكثر ربي أمكان مي الزريضان تسوى غلف أكنيا سكر ذا الغاشي غار طراض يرى الشيخ حداد إناياس إنايا سكر غامين فق يوكني غاسكي لهنا يسكر الطراض يوكني الحاجة ثم زوارثين يسكي لهنا مالا قابل غربي ذنفيا إن يسرسو غاري يوالنيو ما تسناث يوكنا ذي غفرا كيرانا غذي روميين ناس ذي غلو فانو يزيلنا راني ذا من كيرانا أدي يوضا من الوقت وتفرز دارا كيرانا كيرين سلم ذو روميا الراون سند وراونا غاد عايشين الواحد ورت مخلفن ذ قويرة ولا الشقارة مخلفن ثوران كينا الزيغة ونتجري ليليا ما ذكون وين إلا قد تسوان باش الصغارارة ما الشيخ محمد الحسين أكوينتا روميين ذا مرهون الأربعة نتا تساردوتيس تساردون تقيمي اللاز ودي لها حد يدس ما الشيخ ران ترسيلول ارثقراني نظلق نازد ما الشيخ حدد تزرم يموت الله يرحم ربي ما ذراون سند الشيخ المقراني يموت ما ذراون الشيخ حدد ورا أكوينتنا لا كاليدونيا الجهة الأستراليا نفنتنا ردينا
يقيم وخام الشيخ حداد بيان سور ذا خريفة كني شيء مشارنا كنقوي جارسن الشيخ محمد الحسين يموت دائما قوردي جوارا الراش نقول دار ثقارة التثويل تلنا نسالم تاع جفاون يثمثن أقفل نقسم وستو ثارا وين يبغانا تيدير لاشينا كينيا أذيا بوني غورس 5 كود بوسي لاشينا كينيا تسوالا من 3 مليشان تسوالا من 3 مليشان كي طايرة في 900 ثاكويث مثلا مغلي لايك ذلي كومونتير نصرا جوثن هذا غديني مزيك سن ما يديك ريكي نخوص هذا شي فاهم ذي دنحكو نعم مثل هالحاجة ثنكوراجي ميس مثلا متبارطاجي كيلي روزو سوسيو ذا المزيان بيان سور خم كنا تصاوض رواطاس كوي كذا زهان ان شاء الله دانو لي زابوني بيان سور ذوي لي فيو ونشكرك كوي كذا ديابوني الله شانا كوي كذا كاعون الله شانا كاع ان شاء الله دانو وياض نقول دار ثقالات تثويبتنا نجيو لهنا التسلويث ارثوفات